بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. نحييكم ضمن تواصل فعاليات وأيام مهرجان سمو الأمير الوالد يحفظه الله ويرعاه في ثاني أيام هذا المهرجان السنوي الكبير. في هذا اليوم، يوم الأحد 19 من شهر يناير لعام 2020 الموافق ل24 من جمادى الأولى لعام 1441 للهجرة. أحييكم مشاهدينا الأعزاء بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. برنامجنا الصباحي لهذا اليوم هو عبارة عن إقامة 22 شوط خاصة لسن الحقائق لهجن أبناء القبائل، بينما الفترة المسائية ستشهد أيضا إقامة 22 شوط تستهل بالرموز، والبداية في تمام الساعة 1 من ظهر هذا اليوم. وما هي إلا لحظات مشاهدينا الكرام، وينطلق هذا الشوط الأول الصباحي حاملا آمال المشاركين، تطلعات الحاضرين في أقوى أشواط الفترة الصباحية من مسافة 4 كيلومترات. تشارك في هذا الشوط الأول الرئيسي ما يقارب 27 بكرة، فنتمنى للجميع التوفيق في هذا المهرجان السنوي الكبير، هذا المهرجان الذي يشهد ازديادا في الإقبال على المشاركة من قبل الأخوة ملاك الهجن في دول مجلس التعاون الخليجي. كذلك يشهد توقيتات زمنية مميزة في أول أيامه. في يوم الأمس كانت الإثارة والندية حاضرة متواجدة في كل فعاليات الفترتين الصباحية والمسائية. أرحب بالمشاهدين الأعزاء عبر قناة الريان الفضائية، عبر قنوات الدوري والكاس، موقع الأبرقة لسباقات الهجن، وسائل التواصل والتلفزة والتواصل العام في كل مكان. هكذا مشاهدينا الأعزاء ينطلق أول أشواطنا الصباحية، هذا الشوط الأول الرئيسي. بسم الله وعلى بركة الله، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه سبحانه وتعالى نطلب التوفيق دائما والسداد والنجاح. مع ساعات الصباح الباكر ينطلق هذا الشوط، ينطلق وتنطلق معه الآمال والطموحات وهذه الشعارات. مقدمة الشوط ومن تحتل المركز الأول فرحة لعبد الرحمن بن ناصر بن محمد بن حباب الهاجري على المركز الأول، تليها على المركز الثاني ضبا، حصل دخول من ملبية لمحمد بن علي بن قريع، بينما ضبا على المركز الثالث لسالم بن عبد الهادي بن سعيد آل فهيدة تحتل المركز الثالث. ننتقل إلى المركز الرابع اللي من الجانب الآخر دخلت في هذه اللحظات وخذت المركز الثالث. في هذه اللحظات نحاول تعرف على المركز الثالث اللي تتقدم في هذه اللحظات. وصلت حلم لحمد بن محمد بن علي بن جرحب، خطفت المركز الثالث، بينما المركز الرابع تصل مسرة لمحمد بن بخيت بن حميدي بن برقان، يصل المضمر الصارم، بينما المركز الخامس تتواجد فيه ضبا لسالم بن عبد الهادي آل فهيدة. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم. عودتنا إلى فرحة على المركز الأول عبد الرحمن بن ناصر بن محمد بن حباب. مرحبا بشعار صوغة اليوم، شعار صوغة حاضر متواجد مع المركز الأول، بينما دور المركز الثاني راعي المستشارة يصل على المركز الثاني. الإمبراطور قادم بكل قوة، محمد بن علي بن حمد بن قريع يصل المضمر الإمبراطور مع المركز الثاني. ننتقل إلى المركز الثالث، وصلت في أول نداء البيلسان لجابر بن طالب بن علي بن عمارة، يصل مع المركز الثالث، بينما شعار بن جرحب يتقدم مع فرحة علي بن جابر بن علي بن جرحب
يقدم لنا فرحة في هذه اللحظات على المركز الثالث. ننتقل إلى المركز الخامس. يصل بن برقان، تصل مسرة لمحمد بن بخيت بن حميدي بن برقان. لمن ناموس الشوط؟ شوط الضباب، شوط الغلس يا مضمرين، شوط الغلس. هذا هو شوط الغلس. الله يا هذا الناموس، ناموسه غير اليوم، ناموسه غير. مثل ما قال الشاعر: تنتهي عاد المواتر تشب انوارها. الله يا سلام يا سلام يا سلام. المقدمة ما زالت عندك الامبراطور مع محمد بن علي بن قريع. يقدم لنا في هذه اللحظات، يقدم لنا ملبية لمحمد بن علي بن حمد بن قريع. تتقدم ملبية لتلبي نداء للمضمر والمالك. بن جرحب خطير، يقترب بن جرحب في هذه اللحظات ويتسلل شعاره، شعار المبتكر حمد بن علي بن جرحب. يقدم لنا حلم على المركز الثاني في هذه اللحظات، حمد بن محمد بن علي بن جرحب مع المركز الثاني في هذه اللحظات. المركز الثالث يصل شعار السندباد القطري بهشة صالح بن حمد القمرة مع المركز الثالث. المركز الرابع عند بن حباب. المركز الخامس يا كمبيوتر الشحانية. تصل فرحة لعبد الرحمن بن ناصر بن حباب، ولكن عودتنا إلى الإمبراطور وإلى شعار محمد بن علي بن قريع مع ملبية. يمكن تنحدر يا الإمبراطور من سلالة المستشار، ربما من السلالة الأصيلة العريقة. 1200 متر في شوط الضباب. روح يا الإمبراطور، روح، خلها تختفي في الضباب اليوم. ناموسه غير. يصل في هذه اللحظات أحد الشعارات. تصل كهربة سلامة بن سعيد بن صالح البلوي، ضيفة عزيزة عانية من المملكة العربية السعودية الشقيقة. هل تبوك قادمين مع المركز الثاني في هذه اللحظات الكيلومتر الأخير، ولكن ملبية لبت نداء الإمبراطور، لبت نداء محمد بن علي بن قريع. لبيه يا ملبية مع المركز الأول. الله يا سلام، اختفت في الضباب، توارت عن الانظار في الضباب. هل تبوك قادمين، هل تبوك قادمين. كهرباء قادمه، سلامه بن سعيد بن صالح البلوي مع المركز الثاني، بهشه مع المركز الثالث، صالح بن حمد القمره المركز الرابع. تصل في حلم حمد بن محمد بن جرحب، ولكن نعود الى ملبيه والعصا قوس والعصا في الابطان. العصا يا ابو علي كانت تسلم على الغارب الاصيل. لا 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 لا، هل تبوك قادمين. الله، لا يروح الشوط الاول يا الامبراطور، لا يروح الشوط الاول، الشوط الرئيسي. شحاني ولا مع هل تبوك، شحاني ولا مع البلوي. البلوي البلوي البلوي، يا سلام. كهرباء وملبية. يصل الصارم، يصل محمد بن بخيت، محمد بن برقان ليصرم الصارم في هذه اللحظات، ولكن ملبية تصمد ملبية. ايضا الصارم قادم مسرة محمد بن بخيت بالحميدي بن برقان، ولكن ملبية الامبراطور يحسم هذا الشوط الحساس. تهانينا والناموس محمد بن علي بن قريع. المركز الثاني مسرة محمد بن بخيت بن حميدي بن برقان. المركز الثالث كهرباء سلامة بن سعيد بن صالح البلوي. المركز الرابع وصلت فيه حلم حمد بن محمد بن علي بن جرحب. المركز الخامس بهشة صالح بن حمد القمرة. تهانينا والناموس مالك ملبية محمد بن علي بن قريع. تهانينا والناموس يا الامبراطور على هذا الفوز المستحق. إذن تهانينا والناموس للامبراطور محمد بن علي بن قريع، من قدم ملبية، من لبت النداء واستطاعت ان تنتزع اول اشواطنا الصباحيه اليوم. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق. ايضا ضيوفنا من المملكه العربيه السعوديه البلوي ايضا ما قصر اليوم، كذلك المضمر الصارم. توقيت ملبيه 6 دقائق بدون ثواني 64 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس لمالك ملبيه محمد بن علي بن قريع المضمر الامبراطور. المركز الثاني مسره قطعت المسافه في 6 دقائق بدون ثواني 84 جزء من الثانيه. تهاني لمحمد بن بخيت بن حميدي بن برقان بن مقارح. المركز الثالث
المركز الثالث. المركز الثالث التوقيت الزمني 6 دقائق ثانيتين 19 جزء من الثاني. تهانينا وناموس لمالك كهرباء سلامة بن سعيد بن صالح البلوي. تهانينا وناموس على هذا الفوز المستحق، وتهانينا وناموس لجميع الفائزين. إذن تتواصل مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم أشواطنا الصباحية في أجواء جميلة شحانية، أجواء ضبابية اليوم، أجواء نواميس. وأهني الفائزين في شوطنا الماضي، حيث الجوائز النقدية القيمة من المركز الأول وحتى المركز العاشر. الشوط الثاني وهو الشوط الأول للقعدان في فترتنا الصباحية، يستعد مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم للانطلاق على الهواء مباشرة، كما نشاهد في هذه اللحظات الاستعدادات الأخيرة لانطلاقة شوطنا الثاني، وهو الأول لفئة الحقائق القعدان من مسافة 4 كيلومترات. شوط مكتظ بالأسماء، ويشارك في هذا الشوط 23 قعود. وأنقل الكلمة والميكروفون لزميلي أخي مطلق بن علي العنزي. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا زميلي محمد بن بريك المري. أيها الإخوة المتابعون على الهواء مباشرة في كل مكان، أسعد الله صباحكم جميعا بكل خير. أحييكم في هذا اليوم الأحد 19 من يناير 2020 في هذا الصباح الجميل ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير على سيف حضرة صاحب السمو الأمير الوالد يحفظه الله ويرعاه. اليوم هو ثاني أيام هذا المهرجان، اليوم خاص بسن الحقائق وهجن أبناء القبائل في لقاء مميز في صباح جميل في انطلاقة موفقة إن شاء الله. بداية قبل أن أشرع في خوض هذا الشوط الرئيسي الخاص بالقعدان، أهني مالك ملبية الحائزة والفائزة على الشوط الرئيسي الأول بشعار الإمبراطور الذي حقق مع ملبية ناموس الشوط الأول. تهانينا لأبو علي على هذا الفوز الصباحي الجميل. على بركة الله نعلن حضور الأسماء المميزة في هذا الشوط الرئيسي بعد أن قطعنا الكيلومتر الأول. المركز الأول صدارة هذا الشوط الذيب محمد بن مبارك بن راشد آل حباب الهاجري على المركز الأول، وخطف من قبل شعار ناصر بن سالم بن ناصر آل حفيظ المري وهو دالوب على المركز الأول. المركز الثالث ننتقل هذا الشعار اللي بالمركز الثاني أعلناه شعار بن حباب. المركز الثالث شعار الإمبراطور، وهذا هو مرهب. على المركز الثالث محمد بن علي بن حمد بن علي المري. المركز الرابع نواف محمد بن طحنون بن جابر آل جبران المري. على المركز الرابع شعار بن مهيرة. المركز الخامس هنا الشعار الأحمر بالأبيض. على المركز الخامس وصول راهي لصالح بالعبد بن دعيفيس بن شامس الوهيبي. هذا من شعارات اخواننا القادمين من سلطنة عمان. مرحبا بكل الحاضرين، مرحبا بكل المشاركين من أبناء الخليج، مرحبا بكل عشاق الأصالة في الوطن العربي الكبير، مرحبا بكم في قطر المحبة، مرحبا في ميدان الشحانية تحديدا في هذا العالم الساحر. لقاء أخوي خليجي يجمع بين شعاراتهم في هذا العالم الساحر، العالم المميز. مرحبا بكل الضيوف. اليوم أجواء ضبابية مميزة، أجواء رياضية. الرقيص اليوم يا سلام. نعود إلى المركز الأول، إلى صدارة ومقدمة الشوط، إلى صدارة ومقدمة الشوط. على المركز الأول يقود الأسماء ينطلق دالوب، آخر اسم مدون عندي بالكشف، دالوب ناصر بن سالم بن ناصر آل حفيظ المري. على المركز الأول على صدارة ومقدمة الشوط يقود الأسماء
المركز الثاني الذيب شعار بمبارك، هذا هو الشعار بمبارك، شعار فهد بن مبارك بن راشد آل حباب الهاجري، وهذا هو اللي يحتل المركز الثاني. الذيب على المركز الثاني طامح وطامع بمبارك بخطف ناموس هذا الشوط، احد الاعلاميين المميزين يقدم هذا الاسم، وهذا هو الذيب. المركز الثالث شعار بن قريع، وهذا مرهب خطير. شعار الشوط الرئيسي الاول، شعار ملبيه على المركز الثالث، ايضا طامع بن قريع بخطف ناموس هذا الشوط ليضيف نقطة أخرى في هذا الصباح. لكن الشوط غير يا بن قريع، الشوط غير. المركز الرابع شايم يتقدم، سعود بن عبد العزيز بن سالم بن عبد العزيز المري. المركز الخامس بن برقان، مرحبا بالشعار فريد، وهذا هو فريد ومحمد بن مخيت بن برقان المري على المركز الخامس. الصارم الموقع وين يا بن بريك؟ الموقع وين؟ بنعلن للمضمرين في خطر، لكن بن حفيظ على المركز الاول على الصدارة، الاقرب للناموس، الاقرب للانتصار، الاقرب للفوز مع دالوب، اقلع دالوب، طار دالوب بناموس الشوط. يا سلام، والله نقطة غالية يا بن حفيظ، نقطة غالية وناموس ولا أروع اليوم في هذا المهرجان الكبير. يا سلام، جود مورنينج لبن حفيظ، صباح الناموس، صباح الانتصار، صباح الفوز مع هذا الدالوب، مع هذا البطل، مع هذا الفائز، مع هذا المنتصر بشعار ناصر بن سالم بن ناصر آل حفيظ المري يحقق ناموس الشوط الأول الرئيسي. تهانينا. والناموس المركز الثاني الذيب محمد بن مبارك بن راشد آل حباب الهاجري. المركز الثالث مرهب لمحمد بن علي بن حمد بن علي المري. المركز الرابع الشايب سعود بن عبد العزيز بن سالم بن عبد العزيز المري. المركز الخامس كم؟ المركز الخامس الجذاب مبارك بن محمد بن حمد آل فهيدة المري. متابعينا ومشاهدينا الكرام، ناموس ولا أروع، فوز يستحقه صاحب المركز الأول بعد معركة مميزة، وناموس حققه هذا الشعار الجميل. تهانينا والناموس على هذا الفوز المميز، تهانينا لبن حفيظ على هذا الفوز المميز، تهانينا. فوز دالوب لناصر بن سالم بن ناصر آل حفيظ المري. تهانينا والناموس. التوقيت الزمني لحظة وصول إلى خط النهاية. وين دالوب؟ التوقيت الزمني 5 دقائق 58 ثانية 36 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لناصر بن سالم بن ناصر آل حفيظ المري على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني 6 دقائق وثانية و65 جزء من الثانية. الذيب لمحمد بن مبارك بن راشد آل حباب الهاجري، شعار مبارك. تهانينا والناموس. والشعار بن قريع وصل بالمركز الثالث 6 دقائق 4 ثواني 73 جزء من الثانية. صاحب المركز الثالث مرهب رقم 2 محمد بن علي بن حمد بن علي المري. تهانينا والناموس لكل الفائزين، تهانينا والناموس للجميع.
بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا مشاهدينا الكرام، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير. أحييكم بتحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. انطلاقة شوطنا الثالث للإبكار الحقائق، ومن مسافة 4 كيلومترات هنا في هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة في مهرجان الأمير الوالد يحفظه الله ويرعاه. متابعينا الكرام، انطلقت هذه الأسماء واندفعت هذه الشعارات لتزين أرضية هذا الميدان. نتقدم مباشرة مع المركز الأول شدا مع المركز الأول هنا بشعار راشد بن طالب بن علي الجربوعي المري. يقدم لنا شدا على أول الأسماء، على أول التحديات. المركز الثاني أرى التغيير من قبل من غيرت بدورها إلى المركز الأول. هنا عزايم فهد بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري يقدم لنا عزايم هنا على أول الأسماء، غيرت من المركز الثاني إلى المركز الأول. المركز الثالث من غيرت وتدخلت إلى المركز الأول هنا خيال عبد الرحمن بن هادي بن نايف بن عامر العجمي يتقدم مع خيال على ثالث الأسماء. من غيرت وانطلقت مع المركز الأول. المركز الرابع وصلت عرقة مع رابع الأسماء، عرقة مع رابع التحديات هنا بشعار محمد بن عنتر بن كردي آل منخس المري يقدم لنا عرقة على رابع التحديات. المركز الخامس وصلت حربة مع المركز الخامس هنا بشعار هادي بن محمد بن سالم بن هادي آل فهيدة المري يقدم لنا في هذه اللحظات حربة على خامس الأسماء. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الكرام للخمسة المراكز المتقدمة. أعود مع المركز الأول، أعود مع البداية، أعود مع الصدارة. هنا شدا مع المركز الأول راشد بن طالب بن علي الجربوعي المري يقدم لنا شدا هنا في أول الأسماء، أول التحديات. ولكن عزايم يا عزايم فهد بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري يقدم لنا عزايم هنا في شوط العزيمة. الله يا الهاجري يتقدم مع عزايم هنا فهد بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري. المركز الثالث وصلت خيال مع المركز الثالث. عبد الرحمن بن هادي بن نايف بن عامر العجمي يتقدم هنا مع خيال على ثالث الأسماء. حربة مع المركز الرابع، حربة مع رابع الأسماء هنا بشعار هادي بن محمد بن سالم آل فهيدة المري. وإني أرى هنا شعار الامبراطور، هنا شعار بن قريع واصل مع المركز الخامس. هنا رعادة مع خامس الأسماء حبيس بن ناصر بن حبيس المري يتقدم في هذه اللحظات مع رعادة. المركز الخامس وصلت في هذه اللحظات مطرة راشد بن حمد بن سعيد بن تخيل بو صلعة يقدم لنا مطرة. ولكن أعود مع شدا، أعود مع المركز الأول. 1200 ما تبقى عن خط النهاية. تتقدم هنا شدا بشعار بن عمارة على أول الأسماء، على أول التحديات راشد بن طالب بن علي بن عمارة المري. ولكن وصلت في هذه اللحظات، وصلت عزايم يا عزايم. الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير، الكيلو المثير هنا
هنا عزايم فهد بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري يتقدم هنا مع المركز الثاني. المركز الثالث وصلت ريما مع المركز الثالث. هنا ابناء السلطنة يتقدمون مع ريما. احمد بن محمد بن الويهي الجحافي يتواصل مع ريما على ثالث الاسماء، ولكن بن عمارة مع شدا مع المركز الاول. شدا مع 600 متر الاخيرة تنطلق بدون اي اوامر، ولكن عزايم مع المركز الثاني. هنا بشعار فهد بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري، ولكن بن عمارة انطلق مع شدا مع المركز الاول. راشد بن طالب بن علي بن عماره المري، ما شاء الله تبارك الرحمن على هذا العرض المميز، على هذا الاداء الكبير، المستوى الرائع. من يقدم لنا بن عماره شدا في هذا الشوط. سلام يا بن عماره، سلام، تهانينا والناموس لمالك شدا. راشد بن طالب بن علي بن عماره المري المركز الثاني. عزايم فهد بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري المركز الثالث. دروع طالب بن صالح بن طالب بن عقيل المركز الرابع. الغام حمد بن محمد بن علي الجرحى بالمركز الخامس. خيرة عبد الله بن جار الله بن علي النابت المري. إذا متابعينا مشاهدينا الكرام، شاهدنا شعار بن عمارة في هذا الشوط، شوطنا الثالث، وشاهدنا شدا بهذا العرض وبهذا الأداء الكبير وهذا الأداء المميز، وتوقيت مميز. 5 دقائق 55 ثانية 83 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لك يا بن عمارة على هذا الفوز والانتصار وتحقيق شدا لهذا الشوط المركز الثاني. هنا عزايم فهد بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري 6 دقائق بدون اي ثواني 12 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك عزايم فهد بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري المركز الثالث. دروع طالب بن صالح بن طالب بن عقيل، التوقيت الزمني 6 دقائق 5 ثواني 57 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، اسعد الله صباحكم بكل خير وبركه. نرحب بكم في انطلاقات ثاني ايام مهرجان الامير الوالد في منافسات هذا الصباح وتحديات سن الحقائق. على بركة الله مشاهدينا الكرام، ينطلق رابع أشواطنا في هذه المنافسات الصباحية، شوط خاص بالقعدان الحقائق. نتابع هذه الأشواط والتحديات المستمرة دائما هنا على أرضية ميدان الشحانية. أبدأ بالبداية وأتابع الصدارة مع مروح عبد الهادي بن علي بن مانع العجمي هنا على البداية، والصدارة شعار بودواس يتقدم هنا مع البداية والصدارة، بينما أتابع مغادر عبد الله بن حسن بن علي آل نشير المري مع ثاني المراكز، بينما أتابع ثالث المراكز وصول من السليماني سعيد بن راشد بن سالم بن حمد الهاشمي يصل مع ثالث المراكز. رابع الأسماء وصل مصوت ناصر بن علي بن حمد بن سلامة الهاجري، وخامس الأسماء هناك وصول من هجرس متعب بن راشد بن علي بن تويم المري مع خامس المراكز. هذه الأسماء، هذه التحديات الخمس الأولى المنطلقة في هذا الشوط. الله يا البداية، الله هناك الصدارة مع مروح شعار بودواس يتقدم، القادم من ميدان الشهيد هنا يتقدم في هذه اللحظات. ينطلق بالبداية مروح على الصدارة عبد الهادي بن علي بن مانع العجمي هنا بالبداية،
بينما أتابع وصل هجرس متعب بن راشد بن علي بتويم المري قادم مع ثاني المراكز وثالث الأسماء. هنا وصول من السليماني سعيد بن راشد بن سالم بن حمد الهاشمي ايضا قادم من السلطنه شعار الهاشمي المتواجد مع ثالث المراكز. بينما من الجانب الاخر اتابع الوصول من مغادر عبد الله بن حسن آل نشيره المري يتقدم في هذه اللحظات يغير الى ثالث المراكز. ووصول وصل شديد مبارك بن عبد الهادي بن محمد بن نايفه يصل مع هذا الانطلاق. الكل قادم مشاهدينا الكرام، ولكن الامور هناك مع الصداره مروح بناموس هذا الشوط. الله مروح على الصداره عبد الهادي بن علي بن مانع العجمي هنا مع البدايه مع التحدي الاول والانطلاق على الصداره، ولكن هجرس القادم مع ثاني المراكز بشعار متعب بن راشد بن علي بن تويم المري. هجرس قادم في هذا التحدي، ولكن شوف الاسماء وصول من شقران حمد بن علي بن راشد الاصم يصل في هذه اللحظات. وصل شقران وصلت الاسماء. الله الله الله. وهناك اتابع التقدم من مغادر عبد الله بن حسن بن علي آل شيره يتقدم في هذه اللحظات. وهناك جديد مع خامس المراكز مبارك بن عبد الهادي بن محمد بن نايفه، ولكن اعود الى الصداره، اعود الى البدايه. مروح على الصداره الله ابو دواس مع الانطلاق الاول والتحدي. مروح عبد الهادي بن علي بن مانع العجمي هناك مع البدايه، ولكن الخطر من شقران قادم مع ثاني المراكز حمد بن علي بن راشد بن علي الاصم يتقدم في هذه اللحظات، ولكن مروح وشقران تحدي ثنائي مع اللحظات الاخيره. ولكن الله مروح على الصداره عبد الهادي بن علي بن مانع العجمي مع اللحظات الاخيره مع اللحظات الخطيره. غادر بالناموس انطلق روح بناموس هذا الشوط هنا مع هذا الانطلاق والتحدي. عبد الهادي بن علي بن مانع العجمي هنا يذهب بهذا الناموس هناك الى الاشقاء في ميدان الشهيد في دوله الكويت. هنا مع مروح مع الصداره، مروح مع الانتصار. ولكن الله اللحظات الحاسمه هنا مع مروح. تهانينا والناموس لعبد الهادي بن علي بن مانع العجمي على فوز مروح في هذا الشوط. تهانينا والناموس هنا لمالك مروح عبد الهادي بن علي بن مانع العجمي على هذا الفوز. ثاني المراكز وصل هجرت لمتعب بن راشد بن علي بتويم المري. ثالث المراكز كان الوصول من شقران حمد بن علي بن راشد بن علي الاصم. رابع المراكز وصل مشاهدينا الكرام متعب سالم بن راشد بن محمد آل بريس المري. وخامس المراكز وصل رياض علي بسعيد بن أبجاد الهاجري. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا متابعينا الكرام. نعود بالتوقيت الزمني ولحظة وصول مروح إلى خط النهاية. هنا لحظات الوصول والتوقيت الزمني 6 دقائق و2 و76 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لعبد الهادي بن علي بن مانع العجمي على هذا الفوز والانتصار. ثاني المراكز وصل هجرس ب6 دقائق 4 ثواني 7 أجزاء من الثانية. الثانية لمتعب بن راشد بن علي بن تويم المري. وثالث المراكز كان الوصول من شقران ب6 دقائق 5 ثواني 74 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لحمد بن علي بن راشد بن علي الاصم. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا مشاهدينا الكرام على بركة الله وتوفيقه ينطلق شوطنا الخامس للابكار الحقائق، ومن مسافة 4 كيلومترات انطلقت هذه الأسماء واندفعت هذه الشعارات. تتقدم مباشرة مع المركز الأول البداية والصدارة بلسم مع المركز الأول عبد المحسن بن طالب
بن علي الجربوعي المري يتقدم هنا. شعار بن عمارة من يتقدم مع بلسم على أول الأسماء. المركز الثاني وصلت في ثاني الأسماء وثاني التحديات. المركز الثاني وصلت هواشة أو الذاير كليفيخ بن سعد بن ناصر بن كليفيخ العتيبي يتقدم هنا على ثاني الأسماء من غيرت بدورها إلى المركز الأول. المركز الثاني وصلت في ثاني الأسماء تتقدم عرب راشد بن سالم بن فهد آل فهيد المري يقدم لنا عرب على ثاني الأسماء. المركز الثالث وصلت في ثالث الأسماء بلسم عبد المحسن بن طالب بن عمارة المري يقدم لنا بلسم على ثالث المراكز. المركز الرابع تتقدم هنا على رابع الأسماء هنا شعار هواشة حمد بن عبد الله بن راشد الزعبي يقدم لنا هواشة على رابع الأسماء. المركز الخامس تتقدم هنا على خامس الأسماء النهضة مع المركز الخامس النهضة بشعار الجحافي أحمد بن محمد بن الويهي الجحافي يقدم لنا النهضة على خامس الأسماء. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدين الكرام للخمسة المراكز المتقدمة. أعود مع المركز الأول، أعود مع الذاير. انطلقت الذاير مع المركز الأول، انطلقت مع أول الأسماء. هنا شعار كليفيخ بن سعد بن ناصر بن كليفيخ العتيبي يقدم لنا الذاير. يلا يا ابو سعد يتقدم هنا كليفيخ على أول الأسماء. المركز الثاني وصلت عرب مع المركز الثاني عرب على ثاني الأسماء راشد بن سالم بن حمد آل فهيد المري. ولكن أبناء السلطنة وصلوا مع المركز الثالث هنا مع النهضة أحمد بن محمد بن الويهي الجحافي غيرت وانطلقت مع المركز الأول. المركز الرابع وصلت بلسم مع رابع الأسماء غيرت بدورها إلى المركز الثاني عبد المحسن بن طالب بن علي بن عمارة. المركز الخامس وصلت هواشة مع المركز الخامس حمد بن عبد الله بن راشد الزعبي يقدم لنا هواشة. الله ولكن أعود مع المركز الأول، أعود مع البداية، أعود مع النهضة مع المركز الأول، النهضة مع البداية. أحمد بن محمد بن الويهي الجحافي يتقدم مع المركز الأول. يتقدمون أبناء السلطنة هنا مع المركز الأول. بلسم مع المركز الثاني بلسم بن عمارة تتقدم مع ثاني الأسماء عبد المحسن بن طالب بن علي بن عمارة. وأيضا وصلت الذاير يا أبو سعد كليفيخ بن سعد بن كليفيخ العتيبي يتقدم مع الذاير على ثالث الأسماء. الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير، وصل شعار الزعبي، وصلت هواشة هنا هواشة حمد بن عبد الله بن راشد الزعبي. ولكن أعود مع أبناء السلطنة هنا مع المركز الأول. النهضة على أول الأسماء. أحمد بن الويهي الجحافي يتقدم مع النهضة هنا بشعار أبناء السلطنة. هنا من يمثل السلطنة الجحافي. ولكن بلسم بن عمارة النهضة وبلسم الأمتار الأخيرة، اللحظات الأخيرة، الناموس هل سيغادر إلى أبناء السلطنة أم يبقى في الميدان؟ ولكن النهضة مع المركز الأول. أحمد بن محمد بن الويهي الجحافي. سلام يا الجحافي، سلام يا السلطنة، سلام. هنا النهضة في هذا الشوط، شوطنا الخامس يختطفه الجحافي إلى أبناء السلطنة. الناموس يغادر إلى أبناء السلطنة. سلام يا النهضة، سلام يا الجحافي، سلام على هذا الفوز، على هذا الانتصار. سلام يا الجحافي، سلام. تهانينا. والناموس المركز الثاني وصلت بلسم عبد المحسن بن طالب بن علي بن عمارة. المركز الثالث
هنا الذاير كليفيخ بن سعد بن ناصر العتيبي المركز الرابع. المركز الرابع حواشه حمد بن عبد الله بن راشد الزعبي المركز الخامس. عرب راشد بن سالم بن فهد بن حمد آل فهيد المري. تهانينا والناموس متابعينا الكرام إلى أبناء السلطنة من انتزعوا هذا الشوط مع النهضة أحمد بن محمد بن الويهي الجحافي من مثل أهل السلطنة هنا في ميدان التحدي ميدان الشحانية، وقدم لنا النهضة بهذا العرض المميز. توقيت الزمني 5 دقائق 55 ثانية 56 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثاني بلسم عبد المحسن بن طالب بن عمارة المري. توقيت الزمني 5 دقائق 57 ثانية 48 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث وصلت الذاير كليفيخ بن سعد بن ناصر بن كليفيخ العتيبي 6 دقائق بدون أي ثواني بدون أي أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وبنستعين. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، انطلاقة سادس أشواطنا في هذا الصباح، شوط خاص بالقعدان. نتابع هذه الأسماء والشعارات المتواجدة والمنطلقة معنا في هذا الشوط. أبدأ بالبداية وأتابع غزيلان هنا على البداية والصدارة لعبد الهادي بن علي بن مانع العجمي، ولكن من الجانب الآخر أتابع الغوش سعود بن مزاحم بن غدير الحسان يغير في هذه اللحظات إلى مقدمة الشوط، بينما أتابع من الجانب الآخر هناك أيضا التقدم. هناك الأسماء المتواجدة، وصول من الطاير سلطان بن سالم بن خجيم العذبة هنا القادم مع ثاني المراكز، بينما أتابع ثالث الأسماء. هناك التدخلات والانطلاق والقادم الجبرتي سالم بن حمد بن محمد بن بخيت بن هديب يتقدم في هذه اللحظات شعاره، بينما وصل حطاب سعيد بن عبيد بن سعيد بن رشدان هنا القادم مع هذا الانطلاق. وخامس الأسماء فجاج لسعيد بن محمد بن سعيد بن قطامي. هذه الأسماء الخمس الأولى مشاهدينا الكرام المنطلقة في هذا الشوط، ولكن العودة هناك مع البداية والصدارة. الغوش هناك ينطلق بالبداية سعود بن مزاحم بن غدير الحسان مع أول المراكز، بينما أتابع ثاني الأسماء. وصل الجبرتي، وصل بن هديب سالم بن حمد بن بخيت بن هديب يتقدم مع ثاني المراكز. ثالث الأسماء وصل حطاب سعيد بن عبيد بن سعيد بن رشدان يتقدم مع ثالث المراكز. رابع الأسماء الطاير شعار بن خجيم سلطان بن سالم بن خجيم العذبة يتقدم في هذه اللحظات، بينما أتابع وصل الفايز راشد بن علي بن حمد بن حتروش المري يغير ينطلق في هذه اللحظات من مركز إلى مركز. الله بن قطامي أيضا قادم يقدم فجاج سعيد بن محمد بن سعيد بن قطامي. الأسماء قادمة هنا. أتابع الشعارات بدأت بالاقتراب، ولكن العودة إلى الصدارة، العودة مع الجبرتي على مقدمة الشوط. سالم بن حمد بن محمد بن بخيت بن هديب هنا مع البداية مع الصدارة بن هديب. الله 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 يا الأسماء، الله يا القادم. متابع الغوش سعود بن مزاحم بن غدير بن فلاح يصل مع ثاني المراكز، وهنا القادم الفايز راشد بن علي بن حمد بن حتروش يصل الفايز. وصلت الأسماء والقادم هنا حطاب سعيد بن عبيد بن رشدان يصل مع رابع المراكز. خامس الأسماء هنا والشر
محسن بن محمد بن سالم الخوار. الله الله، ولكن العودة إلى الصدارة، العودة هناك مع البداية مع التحدي الأول. هناك حطاب على مقدمة الشوط، سعيد بن عبيد بن رشدان مع الكيلومتر الأخير. حطاب مع الانتصار، ركز يا بن رشدان وتابع شعار أيضا القادم بن عمارة. هنا وصول من الفايز راشد بن علي بن حمد بن حتروش، يصل مع ثاني المراكز. وهناك وتابع مشرف، وصل مشرف سعيد بن علي بن راشد الأصهم، يصل مع ثالث المراكز. الله الله يا التحديات، الله يا الانطلاق. هنا مع البداية بن رشدان مع الصدارة مع حطاب سعيد بن عبيد بن سعيد بن رشدان مع الانتصار مع التحدي الأول. ولكن الفايز شعار أيضا القادم مع ثاني المراكز. الله بن حتروش راشد بن علي بن حمد بن حتروش المري. الله الله، وهناك مشرف سعيد بن علي بن راشد بن علي الأصم مع ثالث المراكز. ولكن بن رشدان غادر بناموس هذا الشوط. حطاب مع الانتصار. الله يا بن رشدان، سعيد بن عبيد بن سعيد بن رشدان مع الصدارة مع البداية مع حطاب ينتصر في هذا الشوط ليهدي بن رشدان ناموس صباحي، ناموس مستحق هنا مع حطاب سعيد بن عبيد بن سعيد بن رشدان مع اللحظات الأخيرة مع خط النهاية. حطاب تهانينا والناموس سعيد بن عبيد بن سعيد بن رشدان على هذا الفوز والانتصار. ثاني المراكز وصل مشرف سعيد بن علي بن راشد بن علي الأصم. ثالث المراكز كان الوصول من الفايز راشد بن علي بن حمد بن حتروش المري. ورابع المراكز وصل عز فهد بن ناصر بن حمد العوامي المري. وخامس المراكز وصل فجاج سعيد بن محمد بن سعيد بن قطامي. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام. نعود بالتوقيت الزمني ولحظة وصول حطاب إلى خط النهاية 6 دقائق 4 ثواني 39 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لسعيد بن عبيد بن سعيد بن رشدان على هذا الفوز والانتصار. بينما وصل في ثاني المراكز مشاهدينا الكرام كان الوصول من مشرف من وصل ب 6 دقائق 5 ثواني 17 جزء من الثانية لسعيد بن علي بن راشد بن علي الأصم. بينما وصل في ثالث المراكز الفايز ب 6 دقائق 5 ثواني 59 جزء من الثانية. التهنئة لراشد بن علي بن حمد بن حتروش المري. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. رحب بكم أجمل ترحيب بهذه الانطلاقات المميزة ضمن فعاليات مهرجان الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني حفظه الله ورعاه بثاني أيام هذا المهرجان بانطلاقة الشوط السابع لفئة الحقائق بكار والأربعة كيلومترات. هي رحلتنا المتواصلة مع هذه الشعارات المندفعة والمتواجدة الباحثة عن هذا الناموس والانتصار في هذا الصباح المميز. نتابع التحديات، نتابع هذه الأسماء المتواجدة. هنالك جوائز نقدية من المركز الأول حتى المركز العاشر مع هذا التحدي الكبير والمميز. نتابع الأسماء والشعارات المندفعة في هذا الصباح المميز. أول الأسماء تتواجد غزر لعبد الهادي بن جابر بن عبد الهادي المري، يتواجد مشاركا في هذا التحدي الكبير مندفع مع الصدارة مباشرة بتواجد غزر. بينما المركز الثاني تتواجد جبارة عبد المحسن بن طالب بن علي الجربوع المري شعار بن عمارة مميز متواجد في هذا الصباح في هذا التحدي بتواجد جبارة على المركز الثاني. المركز الثالث القادمة والحاضرة في هذا التحدي المميز والمشاركة في هذا الانطلاق الجميل تتواجد عوايد لعبد العزيز بن إبراهيم بن راشد
بن محسن آل بحيح يتواجد مشاركا مع المركز الثالث. المركز الرابع نتابع الأسماء والشعارات القادمة. تتواجد الذيبة سالم بن محمد بن علي الحديد المري مشاركا على المركز الرابع، بينما المركز الخامس التي بدأت تتسلل بدورها إلى المركز الرابع بهذه اللحظات تتواجد سمحة لأحمد بن حمد بن عبد الله الجنيبي يتواجد مشاركا مع سمحة المتواجدة في هذا التحدي المميز. هذه نتيجتنا مشاهدينا مستمعينا الافاضل للخمس الاسماء الاولى التي تسيطر على دائره النداء والاذاعه. باول نداء تمتع على مسامعكم بالوفاء والتمام مع هذه الشعارات، مع هذه الاصايل المتواجده على ارضيه ميدان التحدي، ميدان الشحانيه في هذه المنافسه المميزه في هذا التحدي الكبير مع هذا المهرجان المميز. نتابع البدايه ونتابع سمحه مع البدايه تتسلل مباشره الى صدارة الشوط بطموحات وامال اهالي السلطنة. المتواجد هنا احمد بن حمد بن عبد الله الجنيبي متابعا مراقبا لاحداث هذا الشوط مع سمحة التي تنطلق مباشرة في القيادة والريادة، بينما المركز الثاني يتابع القادم الذيبة وقادم سالم بن محمد بن علي الحديد المري مشاركا في هذه المنافسة طامعا وطامحا لانتزاع الناموس، بينما المركز الثالث هنا جبارة تتقدم بشعار عبد المحسن بن طالب بن عمارة المري على المركز الثالث. المركز الرابع نتابع القادم الضبي لفيصل بن طالب بن حمد آل فهيده المري، وايضا المشاركة باول نداء وصلت تحفة لحمد بن عبد الله الزعبي قادم وحاضر في هذا التمييز والابداع باحد اسمائه المميزة تحفة القادمة والمشاركة في هذا التحدي. هذه النتيجة للخمس الاسماء الاولى للخمس الشعارات المسيطرة على دائرة النداء والإذاعة، ولكن نتابع التسلل. ارصد لي يا مخرجنا هذا القدوم والحضور المميز واللافت مع شعار الزعبي المميز والمندفع مع تحفة التي بدأت تتسلل إلى البداية وإلى الصدارة مع الكيلو متر الأخير والخطير. حمد بن عبد الله الزعبي يقدم لنا تحفة في هذا التحدي الكبير في هذا التمييز والإبداع، بينما المركز الثاني يتابع القادم والمتواجدة هنا الضبي لفيصل بن طالب بن حمد آل فهيده المري، ولكن ايضا وصلت وديان حمد بن سالم بن محمد بن بخيت المري شعار الفاتوح القادم والحاضر في هذا التحدي الكبير مع هذا التمييز والابداع. وديان باول نداء مباشره وصلت الى المركز الاول، تحفه على المركز الثاني حمد بن عبد الله الزعبي الضبي على المركز الثالث بقياده فيصل بن طالب بن فهيده المري، ورابعا اتابع القادمه والحاضره مناره راشد بن علي بن محمد آل شيره المري يتواجد مع مناره في هذا التحدي. وصلت الشعارات، وصلت الاسماء المميزه المشاركه في هذا التحدي الكبير والمميز، ولكن وديان هنا ما زالت صامده في مقدمه هذا الشوط، تقدم هذا العرض المتميز والاداء الجميل. حمد بن سالم بن محمد بن بخيت المري ينفرد في مقدمه الشوط، ولكن القادمه سمعه هنا قادمه بقياده سعيد بن راشد الزعبي وصل مع اللحظات الأخيرة والخطيرة. وديان وسمعة الفاتوح والزعبي، الناموس حاير بين سمعة وبين وديان، ولكن وديان ما زالت صامدة مع الفاتوح واللحظات الأخيرة والخطيرة. تهانينا والناموس لحمد بن سالم بن محمد بن بخيت المري على فوز وديان وتحقيقا للإنجاز. المركز الثاني سمعة لسعيد بن راشد الزعبي. المركز الثالث الضبي لفيصل بن طالب بن حمد آل فهيده المري. المركز الرابع وصلت سمحة لأحمد بن حمد بن عبد الله الجنيبي. المركز الخامس تحفة لحمد بن عبد الله الزعبي. هكذا مشاهدينا الكرام مستمعينا الافاضل تابعتم معنا المنافسة والتحدي في مسار هذا الشوط، فكانت وديان حاضرة متوجة بناموس هذا الشوط. 6 دقائق ثانية وحيدة 60 جزء من الثانية تهاني ناموس لحمد بن سالم بن محمد بن بخيت المري على فوز وديان بهذا الناموس. المركز الثاني سمعة 6 دقائق ثانية وحيدة 96 جزء من الثانية تهاني الناموس لسعيد بن راشد الزعبي. المركز الثالث وصلت الضبي 6 دقائق ثانية 22 جزء من الثانية تهاني وناموس لفيصل بن طالب بن حمد آل فهيده المري على فوز الضبي في المركز الثالث.
مشاهدينا الكرام مستمعينا الافاضل، اجدد لكم التحيه مره اخرى، ارحب بكم اجمل ترحيب بهذه الانطلاقات المتواصله مع اشواط الاصاله والتراث في هذا التحدي الكبير وبهذا المسار المميز. انطلاقه الشوط الثامن لفئه الحقائق القعداني، ينطلق من مسافه ال4 كيلومترات حاملا بطياته هذه الشعارات والاسماء الكبيره المتواجده والمشاركه في هذا التحدي الكبير مع هذه الاسماء المميزه التي تنطلق في هذا المهرجان والكرنفال المميز. نتابع التحدي، نتابع مسار هذا الشوط ونعد المراكز الخمسة الأولى المسموح بها بالنداء. أول المراكز يتواجد مستحيل علي بن راشد بن محمد الخاطر، ينفرد في مقدمة هذا الشوط مع الصدارة بتواجد مستحيل. بينما المركز الثاني أتابع القادم والمشارك في هذا التحدي يتواجد تاج لنايف بن هادي بن حمد البريدي المري مشاركا مع تاج على المركز الثاني. ننتقل مباشرة مع صاحب المركز الثالث يتواجد الفارس بشعار سعيد بن عبيد بن سعيد بن رشدان المري، يتواجد مشاركا في هذا التحدي بتواجد وباندفاعة الفارس على المركز الثالث. المركز الرابع نتابع شعار بن حفيظ المتواجد مع الزناتي ناصر بن سالم بن ناصر آل حفيظ المري، يقدم لنا الزناتي على المركز الرابع. بينما المركز الخامس نتابع مكلف لسالم بن حمد بن صالح بن علي الحديد المري مشاركا بتواجد مكلف على المركز الخامس. هذه نتيجة مشاهدينا مستمعينا الافاضل للخمس المراكز الاولى التي تنطلق وتسيطر على دائرة الصراع والنزاع في موقع المقدمة وفي دائرة النداء والاذاعة. نتابع اسماء، نتابع شعارات تشارك في هذا التحدي باحثة عن هذا الناموس، باحثة عن هذا الانتصار المميز في هذا الصباح الجميل مع هذه المنافسات الجميلة على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية في هذه الرياضة العريقة. نتابع هذه المنافسة المميزة في هذا المهرجان الجميل بثاني أيامه. نتواصل مع هذه الأصايل التي تشارك وتندفع باحثة عن هذا الناموس والانتصار المميز. بينما البداية مع الشعار الخاطر الذي ينطلق مع البداية بتواجد مستحيل المندفع والمحافظ على الصدارة، ما زال مسيطرا مستحيل على المركز الأول. علي بن راشد بن محمد بن فهد الخاطر مع البداية يتواجد بتواجد مستحيل المندفع والمشارك في صدارة هذا الشوط. بينما المركز الثاني نتابع تاج على المركز الثاني يتواجد بشعار نايف بن هادي بن حمد البريدي المري متواجدا في هذه المنافسة، ينطلق مع المركز الثاني. المركز الثالث نتابع شعار بن رشدان بدأ يتسلل بدوره مع الفارس إلى المركز الثاني. سعيد بن عبيد بن رشدان المري متواجدا في هذا التحدي بتواجد الفارس الذي تسلل من المركز الثالث إلى المركز الثاني مباشرة في هذا التحدي المميز، وعينه على صدارة الشوط وعلى ناموس هذا الشوط. بينما نتابع المركز الرابع، نتابع انطلاقة الزناتي ناصر بن سالم بن ناصر آل حفيظ المري مشاركا في هذا المسار المميز بتواجد الزناتي. بينما المركز الخامس نتابع مكلف لسالم بن حمد بن صالح بن علي بن حديد المري من كلف بانتزاع الناموس، ما زال مكلف يحتل المركز الخامس ويترقب اللحظات الأخيرة لكي ينقض على الصدارة. هذه نتيجة للخمس المراكز الأولى. أرى الشعارات بدأت تتدخل في دائرة الصراع والنزاع مع الكيلومتر الأخير والخطير، ولكن الخاطر ما زال مع البداية، ما زال يسير بخطى ثابتة نحو الانتصار، نحو الناموس المميز مع تواجد مستحيل على الصدارة محافظا منذ انطلاقة ال4 كيلومترات. فمستحيل محافظا على صدارة الشوط مسيطر على المركز الأول بقيادة علي بن راشد بن محمد بن فهد. الخاطر يتابع هذا المسار المميز والجميل. بينما المركز الثاني نتابع الفارس لسعيد بن عبيد بن سعيد بن رشدان المري مشاركا على المركز الثالث. المركز الثاني المركز الثالث وصل شعار بن دلموك مع الهيلعي حمد بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك المري بدأ يتحرك بهذه اللحظات مع هذا الأداء المميز مع الهيلعي الذي وصل مباشرة في هذا التحدي وبهذا المسار المميز. ولكن نتابع شعار الخاطر ما زال مع البداية، ما زال محافظا في صدارة هذا الشوط مع هذا التألق والإبداع، مع هذا الاسم المميز الذي ينطلق
مباشرة مع الصدارة مستحيل بقيادة علي بن راشد بن محمد بن فهد الخاطر الهيلعي على المركز الثاني بتواجد بتحديات حمد بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك المري، ولكن مستحيل يحقق هذا الانتصار. يفوز بناموس هذا الشوط من البداية لين النهاية، يفوز بهذا الانتصار المميز. تهانينا والناموس لعلي بن راشد بن محمد بن فهد الخاطر، وتهانينا لأسعد الوهيبي من تابع مستحيل محققا هذا الانتصار. المركز الثاني الهيلعي لحمد بن فرج بن دلموك. المركز الثالث شقران لمحمد بن راشد بن زيد الخديع المري. المركز الرابع وصل أسوك لعبد الله بن صالح بن ربيع المري. المركز الخامس الفارس سعيد بن عبيد بن سعيد بن رشدان المري. هكذا مشاهدينا الكرام مستمعينا الافاضل تابعتم معنا المنافسه وتابعتم مستحيل الذي حقق هذا الانجاز من البدايه لين النهايه بتوقيت زمني وغدر من مسافه 4 كيلومترات 5 دقائق 59 ثانيه 4 اجزاء من الثانيه. تايو ناموس لعلي بن راشد بن محمد بن فهد الخاطر، وتاني لأسعد الوهيبي من تابع مستحيل محققا هذا الانتصار. المركز الثاني الهيلعي 6 دقائق بدون ثواني 67 جزء من الثانيه. تاني وناموس لحمد بن فرج بن حمد بن دلموك المري على فوز الهيلعي في المركز الثاني. المركز الثالث وصل في المركز الثالث شقران 6 دقائق ثانية وحيدة 32 جزء من الثانية. تهاني والناموس لمحمد بن راشد بن زيد الخديع المري على فوز شقران في المركز الثالث. تهاني والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه دائما وأبدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. انطلق قبل لحظات حفلنا الكريم الشوط التاسع بتعداد أشواط ومنافسات وتحديات هذه الفترة الصباحية المخصصة لسن الحقائق من ثاني أيام هذا المهرجان الغالي، مهرجان الأمير الوالد، بتحدياته وانطلاقاته وفعالياته مع منافسات هذه الشعارات الحاضرة لشعارات أبناء القبائل أبناء دول مجلس التعاون. فمرحبا بالجميع من المشاركين والحاضرين على أرضية هذا الميدان. لنبدأ مع مسيرة النداء لنتابع معكم انطلاقة وتحديات شعار بحجاب الحاضر والمنطلق على البداية وعلى المركز الأول. شتان على المركز الأول، خالد بن عبد الله بن راشد الزعبي من يقدم لنا شتان، يقدم لنا الواثق تحدياته وانطلاقته وثقة الكبار التي تسير مع اندفاعات فتان على المركز الأول وعلى الصدارة قائدة لزمام الأمور. المركز الثاني الحضور والتقدم من شعار من سفران المنطلق والحاضر بتحدياته، أو هنالك قدوم ووصول من قبل السدرية عبد الله بن راشد بسيف الجفال النعيمي. ومن الجانب الأيمن نتابع معكم شعار بشريدة الحاضر والمنطلق والمتواجد بتحديات هذا الشعار، شعار صالح بن حمد بشريدة بانطلاقة ثالث المراكز. المركز الرابع نرى ونتابع التقدم من المسحبية لمحمد بن مسفر بن علي العجب المري. يا مرحبا يا بن عجب ومرحبا بهذا الشعار الحاضر والمنطلق بتحدياته مع المركز الثالث بهذه اللحظات ومع ثالث الأسماء. المركز الخامس نتابع على خامس المراكز التقدم والوصول من هذا السيل الجارف من قبل الشعارات والأسماء المتواجدة. تقدم شوق لجابر بن فرج بن دلموك المري الحاضر والمنطلق مع خامس الأسماء حاملة الرقم 5 تعانق أيضا المركز الخامس بانطلاقتها وبمسيرتها. كذلك القدوم والوصول من قبل مسعبة لعلي بن عبد الهادي بن علي البريص المري مع خامس الأسماء. هذا هو النداء الأول للأسماء الخمسة الأولى المتقدمة والحاضرة والمتواجدة. لنعود إلى البداية، لنعود إلى المقدمة، إلى شتان الحاضرة والمسيطرة على أرضية هذا الميدان. تحمل لنا شعار الواثق بانطلاقاته وبمسيرته مع البداية ومع المركز الأول خالد بن عبد الله الزعبي من يمتلك شتان. المركز الثاني وصلت مشاهدينا الكرام مبشرة صالح بن حمد بشريدة المري يقدم لنا أيضا انطلاقة مبشرة لتهدي مالكها بهذه البشرة الصباحية الحاضرة والمتواجدة مع اندفاعاتها. ثالثا
الغدوم مشاهدينا الكرام من قبل مسحبية لمحمد بن مسفر بن علي العجب المري مع انطلاقة المركز الثالث. رابعا وصول والتقدم من قبل شهب لمحمد بن حسين بن علي الجربوعي المري، والمركز الرابع وصلت وتقدمت نحو المركز الثالث. بهذه اللحظات اسعفه علي بن عبد الهادي بن علي البريص المري. وخامسا شعار بن دلموك يقدم لنا شوك مع المركز الخامس، ومع خامس التحديات علي بن فرج بن دلموك المري من يمتلك هذا الشعار ومن يقدم لنا ايضا هذا المسمى بتحدياته. كذلك وصلت مشاهدينا الكرام وتقدمت اليمامه عبد الله بن جر الله بن علي النابت المري لاول ندى يصل هذا الشعار ليعلن الحضور والخطوره من قبل غدومه مع تحديات الاسماء المذاعه. لكن العوده الى شتان على البدايه، وابو شريده يقدم لنا مبشره مع ابو شريده مع انطلاقه البدايه، ومع ايضا 700 متر النهائيه عن الناموس وعاده شتان. الله يستعبي يقدم لنا تحديات هذا الشعار. وكذلك بن عجب يفعل العجب مع انطلاقه المسحبيه من بدات تغير مجريات الشوط بتحدياتها. ومن الجانب الايمن اسعفه هنالك مسعفه علي بن عبد الهادي بن علي البريص المري بتحديات البدايه والخاتمه والواصله اليمامه تحلق كاليمامه مع المركز الاول مع الناموس، ومع التحدي الاول لعبد الله بن جر الله بن علي النابت المري على البدايه نحو الناموس. يذهب هذا الشعار نحو التتويج، يسير معانقا للناموس بتحدياته بانطلاقه شعاره مع اليمامه من صنعت الفارق ما بينه وما بين الاسماء، مندفعه نحو الناموس معانقه للمركز الاول، والمركز الاول يحظى باليمامه من خطفت ناموس هذا الشوط الثاني. التبريكات عبد الله بن جر الله بن علي النابت المري المركز الثاني. وصلت مسعفه لعلي بن عبد الهادي البريص المري المركز الثالث. كان الوصول من قبل شهب لمحمد بن حسين الجربوعي المري المركز الرابع. وصلت مشاهدينا الكرام مسحبيه لمحمد بن مسفر العجب المري خامسا. وصلت شوق على المركز الخامس حاملة الرقم 5 لجابر بن فرج بن دلموك. مشاهدينا الكرام متابعينا الاعزاء، تابعنا المنافسه التي حضرت في هذا الشوط وشاهدنا اليمامه من خطفت ناموس شوطنا التاسع. هذه الحصول خط النهايه 6 دقائق ثانيه وحيده و24 جزء من الثانيه. الثاني التبريكات نزف ولي مالك اليمامه عبد الهادي بن جر الله بن علي النابت المري. ثانيا كان الوصول من مسعفه لعلي بن عبد الهادي البريص المري توقيت الزمني 6 دقائق 4 ثواني 68 جزء من الثانيه. الثاني والتبريكات المركز الثالث شعار بالعرج 6 دقائق 4 ثواني 88 جزء من الثانيه. الثاني التبريكات لمالك شهب محمد بن حسين بن علي الجربوعي المري من فاز وحصى على المركز الثالث في شوطنا التاسع. ما زالت الانطلاقات متواصله، الفعاليات مستمره على ارضيه ميدان التحدي بمسيره هذه الشعارات الحاضره والمتواجده، شعارات ابناء القبائل، شعارات ابناء دول مجلس التعاون في منافسه، في صراع، في نزاع نحو اختطاف المركز الاول. وجوائزنا في هذه الفتره الصباحيه مخصصه للعشره المراكز الاولى، جوائز نقديه ثمينه. هنيئا للفائزين، هنيئا للمتوجين مع منافسات اشواطنا لهذا الصباح. مسافتنا 4 كيلومترات لنتابع معكم الاسماء الحاضره، الاسماء المتواجده، الانطلاقات والفعاليات المستمره على ارضيه ميدان التحدي. اول الاسماء واول الشعارات التواجد مشاهدينا الكرام من الباز الحاضر بتحديات الكبار. يحضر معنا الباز الباحث عن الانجاز، الباحث عن الفوز وعن ايضا التتويج بمسيرته مع البدايه. شعار النعيمي الحاضر والمنطلق مع الباز. ومع المركز الاول تعود مكيل ناصر بن ماجد بن محمد الجفال النعيمي المركز الثاني. التقدم مشاهدينا الكرام من المركز الثاني مشوش صالح بن راشد بن صالح الدعبة المري. يقدم لنا مشوش على ثاني الاسماء. المركز الثالث الغدوم من ردات مبارك بن حمد بن ترحيب بن ناشفه الهاجري على المركز الثالث. يحضر شعاره بحضور الاسماء المتقدمه. رابعا نتابع معكم التواجد والحضور من قبل قاسي حمد بن خميس بن سالم الهاشمي والمركز الخامس. شعار بن جبران من واقع الشعار القادم والمنطلق معزز لحمد بن سعيد بن حمد
أبو سندية المري على المركز الخامس. ومع ختام النداء للأسماء الخمسة الأولى، خلف الأسماء الخمس الأولى شاهدنا قبل لحظات على الكادر الأسفل أسماء قادمة، شعارات آتية لا محالة نتابعها بهذه اللحظات بقدومها مع الأجواء الضبابية مع مسيرة وتحديات هذه الرياضة ومع هذه الأسماء القوية. شكرا مخرج هذا السباق على اللقطات الجميلة واللمسات الرائعة ليستمتع المتابع والعاشق لهذه الرياضة. انتصفت المسيرة لنبدأ مع مسيرة الكيلوين المتبقية، لتبدأ مسيرة جديدة مع فعاليات هذه الأسماء، لنرى تغيير المراكز، انطلاقة شعار بن نايفة مع المركز الأول من يقدم لنا رداد، من يردد كلمات الناموس بانطلاقته مع المركز الأول. رداد لمبارك بن حمد بن رحيب بن نايفة يبحث عن التبريكات مبارك مع تقدم شعاره، لكن المركز الثاني شعار النجوم الحاضر بتحدياته، شعار ابو سندية القادم والمقدم لنا معزز على المركز الثاني حمد بن سعيد بن حمد ابو سندية المري مع المركز الثاني. المركز الثالث شعار الدعبة يقدم لنا مشوش صالح بن راشد بن صالح الدعبة المري المركز الرابع. نرى ونتابع معكم وبحضراتكم تقدم غاسي حمد بن خميس بن سالم الهاشمي، والمركز الخامس وصول من قبل عنيد محمد بن حمد بن سويدان القيثاني يقدم لنا عنيد مع المركز الخامس. الأسماء واصلة بهذه اللحظات مع تواصل المنافسة مع 1200 المتبقية عن الناموس. نعود نحو البداية، نعود نحو المقدمة إلى المركز الأول، إلى تقدم رداد المسيطر مع تحية الكيلومتر الأخير، المسيطر على البداية، المسيطر على المركز الأول مع بن نايفة حتى هذه اللحظات. لكن ابو سندية يقدم لنا معزز، الدعبة يقدم لنا أيضا مشوش وأيضا معزز رداد والأسماء القوية الحاضرة والمتواجدة. لكن بن نايفة ما زال شعاره يحضر بحضور الأقوياء، يصمد بصمود الأقوياء مع البداية ومع المركز الأول. بن الدعبة يقدم لنا مشوش، الله يا مشوش، بدأ التشويش على هذه الأسماء الحاضرة بقدوم شعار بن الدعبة وبحضور شعار ابو سندية. الأسماء بدأت تنطلق، مشوش بدأ بالانطلاق، بدأ بالاندفاع نحو الناموس، نحو التتويج، نحو اختطاف المركز الأول. لكن وصل صدام ليبدأ بسحب البساط من تحت خف الأسماء الحاضرة ليقود زمام الأمور بانطلاقته. محسن بن راشد بن هادي القرح المري يقدم لنا انطلاقة صدام ومشوش وصدام. اللحظات الحاسمة، اللحظات النهائية، يا بن قرح اضرب الآلي وروح نحو الناموس، نحو كسب الأرباع، نحو التتويج، نحو الانطلاق. لكن يقدم لنا أيضا بن قرح انطلاقة صدام بدون أي تعليمات، بدون أي أوامر، عصاته راكدة ببطانه حتى هذه اللحظات. يود أن يذخر هذا البطل للمهرجانات القادمة، للسباقات القادمة، التهاني والتبريكات نزفها لمالك صدام محسن بن راشد بن هادي القرح المري على هذا الفوز المستحق وبدون أي تعليمات. المركز الثاني وصل مشاهدينا الكرام حوران لبطي بن سيف بن دايل النعيم. المركز الثالث وصل مشوش صالح بن راشد الدعبة. المركز الرابع كان الوصول من قبل رداد لمبارك بن حمد بن رحيب بن نايفة. خامسا وصل مشاهدينا الكرام غازي لحمد بن خميس بن سالم الهاشمي. إذا نذهب معكم وبحضراتكم نحو التوقيت الزمني ولحظة وصول صدام من فاجأنا في اللحظات الأخيرة من مجريات هذا الشوط. 6 دقائق 4 ثواني 13 جزء من الثانية. التهاني والتبريكات نزفها لمحسن بن راشد بن هادي القرح المري على أيضا فوز صدام واختطاف المركز الأول وبدون أي تعليمات وعصات برطان. المركز الثاني كان الوصول من قبل حوران 6 دقائق 4 ثواني 42 جزء من الثانية. التهاني والتبريكات نزفها لبطي بن سيف بن دايل النعيمي. المركز الثالث كان وصول من مشوش 6 دقائق 4 ثواني 45 جزء من الثانية. التهاني والتبريكات نزفها لصالح بن راشد بن صالح الدعبة على هذا الفوز المستحق.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام. انطلق شوط الابكار 11 في هذه الاشواط الصباحيه في ثاني ايام هذا المهرجان الكبير. نتابع واياكم في هذه اللحظات هذا الانطلاق والاندفاع، ونتابع الاسماء المنطلقه، ونتابع هنا هذه الشعارات ومقدمه هذا الشوط. نتابع المركز الاول اللي هي محبه لمحمد بن مبارك بن محمد البادي النعيمي على المقدمه وعلى المركز الاول، بينما النقله على المركز الثاني نرى اللي تسللت بدورها في هذه اللحظات اصيات لراشد بن طالب بن علي الجربوعي المري هنا بن عماره متواجد في هذه اللحظات، بينما المركز الثالث في هذه اللحظات من تصلنا اللي هي زاهيه لمحمد بن ناصر بن مسفر القرير الشهواني على المركز الثالث في هذه اللحظات. والمركز الرابع شعار بن دلموك هناك متواجد في هذه اللحظات. نتابع هناك الريم لعلي بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك المري. والمركز الخامس نتابع أبها لمحمد بن جر الله بن حمد بن ضرمان المري. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، الخمس المراكز الأولى المنطلقة المندفعة في هذا الشوط. ونعود إلى المقدمة، إلى أصيات مع المركز الأول ومع مقدمة هذا الشوط. في هذه اللحظات نتابع أصيات بشعار بن عمارة، بشعار حمد بن طالب بن عمارة في هذه اللحظات. هناك براشد بن طالب بن علي بن عمارة المري مع المركز الأول ومع مقدمة هذا الشوط. نتابع في هذه اللحظات هذا الانطلاق والاندفاع، بينما المركز الثاني نتابع محبة لمحمد بن مبارك بن محمد البادي النعيمي على المركز الثاني في هذه اللحظات. ومع هذا الانطلاق على المركز الثاني هنا في هذه اللحظات مع محبة اللي تؤدي هذا العرض الممتاز مع المركز الثاني. المركز الثالث نتابع في هذه اللحظات المركز الثالث ومن تصلنا على المركز الثالث في هذه اللحظات المتواجدة هناك زاهية لمحمد اللي متواجده هناك اللي سرابه لناصر بن محمد بن راشد الرومي الدوسري هنا في هذه اللحظات متواجد هنا مع المركز الثالث. المركز الرابع شعار بن ضرمان أبها لمحمد بن جر الله بن حمد بن ضرمان المري مع المركز الرابع. والمركز الخامس الريم لعلي بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك المري. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، الخمس المراكز الأولى المنطلقة. ونعود إلى الصراع على المقدمة، الصراع مع 1500 متر الأخيرة. ونتابع أصيات ومحبة. الله يا محبة، تسللت محبة، استعادت حقوقها المنهوبة. يا سلام يا محبة، يا سلام على هذا الاندفاع والانطلاق مع شعار البادي. الله على هذا الأداء والانطلاق. نتابع محبة اللي بالمركز الأول منطلقة ومندفعة في هذه اللحظات لمحمد بن مبارك بن محمد البادي النعيمي على المركز الأول مع 1200 متر الأخيرة. بينما المركز الثاني أصيات بن عمارة اللي هي أيضا لراشد بن طالب بن علي بن عمارة. المركز الثالث شوفوا شعار بن ضرمان مع أبها محمد بن جر الله بن حمد بن ضرمان المري مع المركز الثالث. المركز الرابع والقدوم والوصول مع غلا سعيد بن جر الله بن بريك بن صميخ آل صميخ هنا مع المركز الرابع. المركز الخامس هناك اللي هي الريم علي بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك. ولكن نعود إلى محبة. الله يا محبة، الله يا محبة، يا سلام يا سلام. السبوق تريح أعصابك، تشتهر وشيع طاريها ما شاء الله ما شاء الله يا محبة. انطلقت محبة بانطلاقتها بأدائها بتميزها في هذا الصباح. يا سلام يا سلام يا البادي مندفع ومنطلق مع هذه البكرة. ولكن شوف بن ضرمان بدأ بالتحركات بن ضرمان في هذه اللحظات هنا مع محمد بن جر الله بن حمد بن ضرمان المري على المركز الثاني. والمركز الثالث غلا سعيد بن جر الله بن بريك آل صميخ على المركز الثالث. ولكن الله
يا سلام يا سلام يا أبها أبها أبها، يا سلام على هذا الأداء. غيرت أبها بشعار بن ضرمان محمد بن جر الله بن حمد بن ضرمان المري. سلام سلام عليكم يا ضرمان على هذا الأداء والانطلاق والاندفاع مع أبها أبها أبها. يا سلام سلام والتحية مع 200 متر الأخيرة. نهني ونبارك لمالك أبها محمد بن جر الله بن حمد بن ضرمان المري. سلام وتحية واحترام مع هذا الأداء وساعة وصول أبها إلى خط النهاية معلنه الفوز والناموس. تهانينا على هذا الفوز وساعة الوصول إلى خط النهاية لمحمد بن جر الله بن حمد بن ضرمان المري. المركز الثاني محبة لمحمد بن مبارك البادي النعيمي. المركز الثالث الهدب لمحمد بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الرابع اللي هي غلا لسعيد بن جر الله بن بريك الصميخ. المركز الخامس وجود لصالح بن مبارك بن راشد الجربوعي المري. شاهدنا التحدي والإثارة، شاهدنا هذا الانطلاق. شوفوا وشاهدوا وصولها أبها اللي فاجأتنا في 500 متر الأخيرة. نتابع أبها وتوقيتها الزمني 6 دقائق ثانيتين 29 جزء من الثانية. تهانينا لمالك أبها محمد بن جر الله بن حمد بن ضرمان المري. تهانينا على هذا الفوز اللي وصلت على المركز الثاني. محبة توقيتها 6 دقائق 3 ثواني 93 جزء من الثانية. تهانينا لمالك محبة اللي ايضا ما قصرت لمحمد بن مبارك البادي النعيمي. تهانينا لهم على هذا الفوز. بينما المركز الثالث وصلت هنا الهدف توقيتها 6 دقائق 7 ثواني 38 جزء من الثانية. تهانينا لمحمد بن خالد بن عبد الله العطية على هذا الناموس. هنا نتابع واياكم في هذه اللحظات هذا الانطلاق والاندفاع لشوطنا الثاني عشر. والشوط الثاني عشر مخصص للقعدان الحقائق والمسافة هي 4 كيلومتر. هنا نتابع وإياكم في هذه اللحظات هذا الانطلاق والاندفاع لهذا الشوط وهذه الأسماء المنطلقة. نتابع في هذه اللحظات هذا الانطلاق مع شوطنا الثاني عشر. نتابع هذه الحقائق القعدان هي تنطلق في هذه اللحظات. هنا نتابع المراكز المتقدمة ونشاهد هذه الأجواء هنا في هذه اللحظات الضبابية. هناك مقدمة الشوط والمركز الأول. نتابع في هذه اللحظات هناك من ينطلق مع المركز الأول. معزز على المقدمة لسالم بن جابر بن جبران المري. من يمتلك معزز والد هذا القعود ما شاء الله تبارك الله على هذا الانطلاق. نتابع في هذه اللحظات في هذا الاندفاع مع معزز اللي بالمركز الاول لسالم بن جابر بن جبران المري. المركز الثاني نتابع في هذه اللحظات زلزال لمحمد بن عبد الله بن محمد العطية. المركز الثالث بدأ يتسلل في هذه اللحظات وينطلق على المركز الثاني. نتابع في هذه اللحظات اللي هو صفوان اللي طالب مسلم بن طالب بن عقيل النابت هنا مع المركز الثالث. المركز الرابع الوصول مع عقاب لسالم بن جابر بن سالم بن الزيوح المري على المركز الرابع. المركز الخامس نتابع في هذه اللحظات هناك من الجانب الأيمن نتابع الوصول من اللي واصل الحصيني سيف بن محمد بن دايل الجفالي النعيمي على المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى. نتابع وإياكم في هذه اللحظات هذا الانطلاق والاندفاع مع الشوط الثاني عشر. ونعود مباشرة إلى المقدمة إلى الصدارة إلى معزز هنا في هذه اللحظات على المركز الأول. معزز في المقدمة في الصدارة منطلق بشعار بن جبران سالم بن جبران المري على المركز الأول مع معزز اللي في المقدمة. بينما النقلة على المركز الثاني والمركز الثاني في هذه اللحظات نتابع زلزال لمحمد بن عبد الله بن محمد بن عبد الله العطية على المركز الثاني. المركز الثالث صفوان لطالب بن مسلم بن طالب بن عقيل على المركز الثالث. المركز الرابع نتابع في هذه اللحظات اللي على المركز الرابع اللي هو عقاب سالم بن جابر بن سالم بن الزيوح المري مع المركز الرابع. المركز الخامس نتابع في هذه اللحظات الوصول من مشغل عبد الله بن جاسم بن عبد الله بن بخيت النابت مع المركز الخامس. هنا مع خامس المراكز في هذه اللحظات نتابع وإياكم. ولكن نعود لبن جبران مع 1500 متر. يبدو لي أن أيضا
أيضا يشابه من شابه به ما ظلم. معزز بما ذكرنا بأيامه التاريخية القديمة، هناك والد هذا القعود يقوم راس وينتهي راس، وهذا معزز يبدو لي انه ايضا بنوب محل ابوه هنا في مقدمة الشوط. معزز اللي قام راس في هذه اللحظات، واقبالنا على 1200 متر وهو راس في هذا الشوط. السلام يا سلام يا معزز. سالم بن جابر بن جبران المري مع المركز الاول، مع المقدمة، مع الصدارة، مندفع هنا في مقدمة هذا الشوط ومنطلق. بينما المركز الثاني نتابع صفوان طالب بن مسلم بن طالب بن عقيل النابت مع المركز الثاني. المركز الثالث الله يا مشغل يا مشغل يا مشغل، قادم بكل قوة عبد الله بن جاسم بن عبد الله بن بخيت النابت هنا من سجل نقطة في المحلي الماضي. نتابع في هذه اللحظات المركز الرابع، نتابع في هذا أول وصول لمعلن منصور بن محمد بن منصور آل شيف الخيارين. المركز الخامس نتابع هنا في هذه اللحظات الوصول مع عقاب سالم بن جابر بن سالم بن الجيوح المري. ولكن الله يا سلام يا سلام يا بن جبران، يا سلام يا بن جبران، الله على هذا الأداء، يا سلام على هذا الأداء والتميز في هذا الصباح مع معزز اللي في مقدمة الشوط. نتابعه هنا في هذه اللحظات، ولكن شوفوا شاهد صفوان قادم على المركز الثاني في هذه اللحظات. طالب بن مسلم بن طالب بن عقيل، والمركز الثالث مشغل قادم لعبد الله بن جاسم بن عبد الله بن بخيت النابت هنا في هذه اللحظات. ولكن معزز على المركز الاول. صفوان قادم يلا يا مسلم يا بن طالب، يا مسلم يا بن طالب. الله صفوان قفل الشوط. صفوان سلام يا مسلم، وسلام للوالد طالب بن مسلم بن عقيل النابت. تهانينا لهم على هذا الفوز، والتهنئة موصولة لصالح والمسلم على هذا التضمير. سلام وتحية واحترام لهذا الشعار ولمالك هذا الشعار طالب بن مسلم بن عقيل النابت. سلام والتحية على هذا الفوز وساعة وصول صفوان وفوزه في هذا الشوط. المركز الثاني معزز اللي سالم بن جبران. المركز الثالث مشغل لمالك جاسم عبد الله بن جاسم بن عبد الله بن بخيت النابت. المركز الرابع هايل لراشد بن هادي بن راشد القرح. المركز الخامس وصل مشكور لحمد بن سعد بن حمد الغفراني. سلام وتحية واحترام على فوز صفوان اللي انتزع ناموس هذا الشوط. تهانينا لهم على هذا الناموس، على هذا الفوز. وساعة وصول صفوان إلى خط النهاية 6 دقائق ثانيتين و9 أجزاء من الثانية. تهانينا لطالب بن مسلم بن طالب بن عقيل النابت، والتهنئة وصولها لمسلم، والتهنئة وصولها أيضا لصالح على هذا الفوز. المركز الثاني هنا وصل معزز توقيت 6 دقائق 3 ثواني 91 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لسالم بن جابر بن جبران المري. وصل مشغل على المركز الثالث 6 دقائق 5 ثواني 79 جزء من الثانية. تهانينا لعبد الله بن جاسم البخيت النابت على هذا الفوز. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، اسعد الله صباحكم بكل خير وبركة من هنا من ميدان التحدي، ميدان الشحانية. نرحب بحضراتكم مع تواصل انطلاقات هذه الفترة الصباحية وانطلاقة الشوط 13 في هذه اللحظات، وهو شوط مخصص للابكار. نتابع مقدمة الشوط والمركز الأول في هذا التحدي وفي هذا الانطلاق. الزبارة على أول المراكز للسيد عويضة بن خميس بن عويضة المريخي، يتقدم على أول التحديات مع الزبارة بالمركز الأول. بينما المركز الثاني نجد في هذه اللحظات ريماس لسالم بن ناصر بن سالم بن حفيظ المري يتواجد في المركز الثاني. والمركز الثالث نتابع من الجانب الآخر القادم والمنطلقة مشاهدي الأعزاء في هذا التحدي الكبير مع الأجواء الضبابية في هذه اللحظات. كما نتابع عبر قناة الريان الفضائية مع تواصل هذه الأسماء المميزة. نتابع المركز الثالث القادمة في هذه اللحظات والمنطلقة على مستوى المركز الثالث. هذه مشاهدينا الكرام القادمة والمنطلقة في هذا التحدي الكبير والرائع. نتابع
القادمة مواري لصالح بن راشد بن صالح الدعبة المري، ولكن اللي غيرت في هذه اللحظة شقة للسيد حمد بن صالح بن حمد بن ناصر بن دلموك المري يتقدم إلى المركز الثالث، بينما المركز الخامس نجد في هذا الانطلاق أمجاد لصالح بن مبارك بن راشد الجربوع المري يتقدم على خامس المراكز. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسة الأولى مع النداء الأول، ونعود مباشرة إلى المركز الأول لنتابع ريماس شعار بن حفيظ يغير في هذه اللحظات ويحتل المركز الأول بتقدم ريماس للسيد ناصر سالم بن ناصر بن سالم بن حفيظ المري على أول المراكز، ولكن الزبارة للسيد عويضة بن خميس بن عويضة المريخي يتواجد في المركز الثاني. وثالث التحديات نجد شعار بن دلموك مع شقة حمد بن صالح بن حمد بن ناصر بن دلموك المري، وشعار بالعارج قادم بكل قوة مع المركز الرابع ليقدم لنا هذه الانطلاقة الكبيرة والرائعة على مستوى المركز الرابع. شعار بالعرض يأتي بهذا التحدي الكبير مع امجاد لصالح بن مبارك بن راشد الجربوع المري. المركز الخامس نتابع عوق لابراهيم بن فاضل بن ظفر الهاجري على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدي الكرام للمراكز الخمسة الأولى، ونعود مجددا إلى الانطلاق الأول إلى شعار بن حفيظ الذي لا زال يحافظ حتى هذه اللحظات على المركز الأول ويحافظ على هذا التحدي. هذه مشاهدينا الأعزاء ريماس سالم بن ناصر بن سالم بن حفيظ المري يتواجد في المركز الأول ويقدم لنا ريماس، ولكن القادمة الزبارة عويضة بن خميس بن عويضة المريخي يتواجد مع المركز الثاني. المركز الثالث أرى الهجوم المكثف من قبل أمجاد صالح بن مبارك بن راشد الجربوع المري، وهنا شعار بن دلموك يتقدم مع شقة حمد بن صالح بن حمد بن ناصر بن دلموك المري، وشعار هنا أيضا الهاجري القادم مع خامس المراكز أبناء الكويت قادمين بكل قوة مع عوق إبراهيم بن فضل بن ظفر الهاجري يتقدم على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام مع 1200 لائحة 1200 عن خط النهاية وعن ناموس هذا الشوط. نعود مباشرة إلى ركب الصدارة لنتابع الانطلاق مع ريماس تتواجد بالمركز الأول، تفتتح الكيلو المتر الأخير وتتواجد في الصدارة سالم بن ناصر بن سالم بن حفيظ المري، ولكن القادمة الزبارة عويضة بن خميس بن عويضة المريخي. وهنا شعار بالعرض بدأ يتسلل من مركز إلى مركز وفي طريقة لانتزاع المركز الأول مع امجاد صالح بن مبارك بن راشد الجربوع المري، وتحرك في هذه اللحظات شعار بن دلموك في المركز الثالث من خلال تواجد شقة حمد بن صالح بن حمد بن ناصر بن دلموك المري. ولكن نعود مشاهدينا الأعزاء إلى أمجاد من تبحث عن المجد والناموس في هذا الشوط. أمجاد على الصدارة، أمجاد مشاهدينا الأعزاء تطمح إلى المركز الأول، تطمح إلى كلمة الناموس في هذا الشوط الكبير. أمجاد صالح بن مبارك بن راشد الجربوع المري يتواجد مع أمجاد على المقدمة، ولكن ريماس تعود مرة أخرى لتعلن التحدي والإثارة. هذه ريماس المركز الثاني سالم بن ناصر بن سالم بن حفيظ المري، ولكن أمجاد الله يا أمجاد مع الصدارة، أمجاد مع التحدي حتى هذه اللحظة. أمجاد مع بالعرج يقدم أمجاد صالح بن مبارك بن راشد الجربوع المري يغادر بناموس هذا الشوط، ينطلق في الأمتار الأخيرة ليقدم لنا أمجاد الباحثة عن المجد، الباحثة عن الناموس. هذه أمجاد تهانينا والناموس لمالكها صالح بن مبارك بن راشد الجربوع المري. المركز الثاني ريماس للسيد سالم بن ناصر بن سالم بن حفيظ المري. المركز الثالث الزبارة لعويضة بن خميس بن عويضة المريخي. المركز الرابع حلت فيه مذخورة لسالم بن حمد بن فطيس المري. المركز الخامس جاءت فيه مشاهدينا الكرام شقة لحمد بن صالح بن حمد بن ناصر بن دلموك المري. إذن مشاهدينا الكرام تهانينا والناموس مرة أخرى
لمالك أمجاد على هذا الفوز والتألق في صباح هذا اليوم. وفي هذا الشوط تهانينا لصالح بن مبارك بن راشد الجربوع المري. التوقيت الزمني 6 دقائق بدون ثواني، 4 أجزاء من الثاني هو توقيت أمجاد. تهانينا والناموس على هذا الفوز. المركز الثاني جاءت فيه مشاهدينا الكرام ومتابعينا الأفاضل ريماس لسالم بن ناصر بن سالم بن حفيظ المري، 6 دقائق 3 ثواني 49 جزء من الثاني. تهانينا والناموس. المركز الثالث جاءت فيها الزبارة لعويضة بن خميس بن عويضة المريخي، والتوقيت الزمني 6 دقائق 3 ثواني 85 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. إذا مشاهدينا ومتابعينا الكرام، تتواصل التحديات والإثارة من هنا من ميدان التحدي، ميدان الشحانية. ينطلق على بركة الله الشوط الرابع عشر، وهو شوط مخصص للقعدان الحقائق من مسافة 4 كيلومترات. نتواصل بحضراتكم مع المراكز الخمس الأولى لنتابع مقدمة الشوط. والمركز الأول سلهود للسيد سيف بن علي بن عويضة الهاجري يتواجد على أول المراكز ويقدم لنا سلهود في المركز الأول ومع التحدي الأول. بينما المركز الثاني نتابع القدوم في هذه اللحظات مع ثاني المراكز وثاني التحديات، واثنان للسيد عبد الله بن محمد بن فهد بن سالم بن مشعاب يتواجد شعاره في المركز الثاني. المركز الثالث نجد في هذه اللحظات الانطلاقة والمتابعة على مستوى المركز الثالث اللي غير مباشرة إلى المركز الأول. هذا هو مشاهدينا الكرام القادم بتحدياته، القادم بانطلاقاته الكبيرة، وأيضا الحضور المميز مشاهدينا الأعزاء من هذه الأسماء. البواردي يصل لمبارك بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايفة الهاجري. وهنا أيضا مشاهدينا الأعزاء اسم جديد بدأ ينضم إلى المراكز المتقدمة. شهلول يصل في هذه اللحظة محمد بن علي بن حمد الفيدة المري. والقادم كذلك مشاهدينا الكرام القادم في هذه اللحظات نتابع القادم شاسع للسيد محمد بن علي بن محمد المري يتقدم في المركز الرابع. بينما المركز الخامس شعار العطية يتواجد مشاهدينا الكرام مع لهيب للسيد عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية يتواجد في المركز الخامس. وهنا اسم جديد كذلك مشاهدينا الأعزاء ويليف يصل شعار بن لخن يصل في هذه اللحظات. راشد بن محمد بن ناصر بن لخن المري يتقدم في المركز الخامس. ومن الجانب الآخر دخول جديد كذلك من قبل شباب محمد بن عبد الله بن ناصر بن حفيظ المري على مستوى المركز الخامس. وشعار بن جبران يتدخل بكل قوة مع الواصل جابر بن سالم بن جابر بن جبران المري يتقدم في المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمس الأولى، الأسماء المنطلقة الباحثة بناموس هذا الشوط. ولكن نعود إلى ركب الصدارة لنتابع المقدمة والمركز الأول واثنان عبد الله بن محمد بن فهد بن سالم بن مشعاب يتواجد على أول المراكز. ولكن شعار بن حفيظ يتدخل في هذه اللحظة مع شباب محمد بن عبد الله بن ناصر بن حفيظ المري. وشعار بن جبران أيضا يغير في هذه اللحظات إلى المركز الأول، يقدم لنا الواصل جابر بن سالم بن جابر الجربوع المري. وهنا أيضا مشاهدي الأعزاء شهلول في المركز الثاني، محمد بن علي بن حمد الفيدة المري. وثالث المراكز واثنان عبد الله بن محمد بن فهد بن سالم بن مشعاب. وهنا كذلك دخول
مميز من قبل شعار بن حفيظ. شعار بن حفيظ مع شباب محمد بن عبد الله بن ناصر بن حفيظ المري. وخامس المراكز، خامس التحديات شاسع للسيد محمد بن علي بن محمد المري على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للأسماء الخمسة الأولى المنطلقة في هذا التحدي الكبير. ولكن نعود مباشرة إلى الصدارة، إلى المقدمة، إلى الريادة لنتابع وذنان يعود مرة أخرى للمنافسة والتحدي ويحافظ على المركز الأول، حيث أنه يحمل رقم 1 وهو في المركز الأول. هذا هو وذنان عبد الله بن محمد بن فهد بن سالم بن مشعاب. ولكن الله يا ثاني المراكز شهلول محمد بن علي بن حمد الفهيدة المري. والقادم أحلى، القادم الواصل جابر بن سالم بن جابر الجربوع المري يتقدم في المركز الثالث. ولكن القادم بكل قوة، القادم من عمق الميدان. نتابع الوصول من قبل وليف راشد بن محمد بن ناصر بن لخن المري يغير في هذه اللحظات إلى المركز الثالث. وهنا أيضا الخامس شباب محمد بن عبد الله بن ناصر بن حفيظ المري. دخلنا أجواء الكيلو المتر الأخير مع 800 متر الأخيرة. الله يا هذا الانطلاق المميز ما بين هذه الأسماء. ولكن الله يا وذنان مع الصدارة، وذنان مع التحدي، مع الإثارة حتى هذه اللحظة. عبد الله بن محمد بن فهد بن سالم بن مشعاب. ولكن نتابع هنا شهلول محمد بن علي بن حمد الفهيدة المري يقدم شهلول في المركز الثاني. ولكن القادم كذلك شباب في المركز الثالث مع بن حفيظ وشعار بن جبران مع الواصل. ولكن وصلنا مشاهدي الأعزاء إلى الأمتار الأخيرة، إلى التحديات الأخيرة، إلى الانطلاق المميز مع وذنان مع التحدي، وذنان مع الإثارة. يحمل الرقم 1 وفاز بالمركز الأول. هذا هو وذنان يوادع الجميع وينطلق بهذه الانطلاقة الكبيرة. ما شاء الله تبارك الرحمن على هذا الأداء والعرض الجميل اللي يقدمه وذنان. تهانينا والناموس لعبد الله بن محمد بن فهد بن سالم بن مشعاب على هذا الفوز المميز مع وذنان بالمركز الأول. المركز الثاني شهلول محمد بن علي بن حمد الفهيدة المري. المركز الثالث الواصل لجابر بن سالم بن جابر الجربوع المري. المركز الرابع كان الوصول مشاهدينا الكرام من قبل شباب لمحمد بن عبد الله بن ناصر بن حفيظ المري. المركز الخامس جاء فيه وليف لراشد بن محمد بن ناصر بن لخن المري. إذا مشاهدي الأعزاء هذه المراكز الخمسة الأولى. تهانينا والناموس لمالك وذنان على هذا الفوز والتألق في هذا الشوط. تهانينا والناموس للسيد عبد الله بن محمد بن فهد بن سالم بن مشعاب. التوقيت الزمني 5 دقائق 56 ثانية و52 جزء من الثانية. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني حل فيه مشاهدينا الكرام شهلول للسيد محمد بن علي بن حمد الفهيدة المري. التوقيت الزمني 5 دقائق 59 ثانية 52 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث حل فيه مشاهدينا الكرام شعار بن جبران مع الواصل جابر بن سالم بن جابر الجربوع المري. 6 دقائق 5 ثواني بدون أجزاء من الثانية. تهانينا وناموس لجميع الفائزين. مشاهدينا متابعينا الأعزاء في كل مكان، أسعد الله صباحكم بكل خير ومحبة. تتواصل التحديات والإثارة على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية في هذا الصباح وسن الحقائق. وعلى بركة الله ينطلق الشوط الخامس عشر الخاص للبكار من مسافة 4 كيلومترات. نسير
مع هذه الأسماء المنطلقة ومع هذه الشعارات المندفعة والباحثة عن الناموس. نبدأ بعد المراكز وننطلق مع أول الأسماء والبداية. براقة بشعار عبد الله بن طالب بن محمد المري يقدم لنا براقة مع أول الأسماء وأول الشعارات. ثاني المراكز وثاني التحديات شعار بن نايفة يتقدم مع ثاني الأسماء ويقدم لنا الدوحة مبارك بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايفة مع ثاني الأسماء وثاني الشعارات. ثالث المراكز وصل الاسم القادم والمنطلق، وصلت محبة راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري مع محبة مع ثالث التحديات. رابعا وصلت وطن جار الله بن علي بن جار الله بن حمد بن ضرمان مع رابع الأسماء. خامس المراكز وصلت القادمة دها بشعار صالح بن راشد بن صالح الدعبة يقدم لنا دها مع خامس المراكز. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والخمس شعارات المندفعة. ونعود مع أول الأسماء وأول الانطلاقات. براقة عبد الله بن طالب بن محمد المري يقدم لنا براقة مع هذا الانطلاق المميز. ثاني الأسماء شعار بن ضرمان يقدم لنا وطن بشعار جار الله بن علي بن جار الله بن حمد بن ضرمان مع ثاني المراكز. ثالثا شعار بن جليميد يقدم لنا محبة راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري مع ثالث الأسماء. رابعا قادمة من الجانب الآخر بدأت الأسماء وبدأت الشعارات بالتدخل إلى دائرة النداء والإذاعة تبحث عن الفوز وعن الانتصار. وصلت القادمة هنا عالية زايد بن محمد بن خميس بن عويضة المريخي يتقدم مع رابع المراكز. خامس الأسماء وصلت بلشة حمد بن عويضة بن علي البويصم مع خامس الأسماء وخامس التحديات. ها هي الأسماء وها هي النتيجة للخمس المراكز المتقدمة وراء الأسماء والشعارات التي خلف دائرة النداء والإذاعة قادمة من أجل الفوز ومن أجل الانتصار والبداية مع وطن تنطلق مع أول المراكز. جار الله بن علي بن جار الله بن حمد بن ضرمان يقدم لنا وطن. ثاني الأسماء براقة عبد الله بن طالب بن محمد المري وأيضا وصلت محبة راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري يقدم لنا محبة مع ثالث الأسماء. رابعا بلشة حمد بن عويضة بن علي البويصم مع رابع المراكز. وخامس الأسماء وصلت هنا ملقى بشعار سعيد بن علي بن حمود بن سعيد العويسي مع خامس المراكز. وأجواء الكيلو متر الأخير والخطير وبن ضرمان مع البداية على رأس حربة هذا الشوط مع وطن جار الله بن علي بن جار الله بن حمد بن ضرمان مع أول المراكز. ثاني الأسماء براقة عبد الله بن طالب بن محمد المري. وثالث الأسماء قادمة ملقى سعيد بن علي بن حمود بن سعيد العويسي. رابع الأسماء قادمة بلشة ولكن البداية والمقدمة مع بن ضرمان يقدم لنا وطن يا وطن جار الله بن علي بن جار الله بن ضرمان. ثاني المراكز براقة عبد الله بن طالب بن محمد المري وملقى قادمة. ورابع الأسماء وصلت خيرة علي بن حمد بن بخيت بن قريع أول نداء وأول إذاعة أيضا لخيرة. ولكن وطن براقة وخيرة وصلت خيرة ولكن بن ضرمان مع البداية مع الفوز والانتصار. براقة وخيرة ولكن وطن بن ضرمان مع وطن. وهنا جار الله بن علي بن جار الله بن حمد بن ضرمان. براقة تحاول اللحظات الأخيرة ولكن وطن مع الفوز مع الانتصار. تهانينا والناموس لمالك وطن جار الله بن علي بن جار الله بن حمد بن ضرمان. ثاني الأسماء وصلت براقة بشعر عبد الله بن طالب بن محمد المري. وثالث المراكز
خيرة علي بن حمد بن بخيت بن قريع المري رابع المراكز. رابع المراكز الشاهينية عامر بن عبد الله بن حمد آل حسن آل فهيدة. وخامس المراكز كانت هناك شهلولة بشعار محمد بن علي بن حمد آل فهيدة المري. هكذا هي النتيجة مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة. تهانينا والناموس لمالك وطن، والتوقيت الزمني 6 دقائق بدون ثواني و40 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لجار الله بن علي بن جار الله بن حمد بن ضرمان. ثاني الأسماء كانت هناك خيرة من احتلت المركز الثاني بشعار علي بن حمد بن بخيت بن قريع المري. كان التوقيت زمني 6 دقائق بدون ثواني 76 جزءا من الثانية. تهانين والناموس لعلي بن حمد بن بخيت بن قريع المري. ثالث الأسماء وصلت براقة والتوقيت زمني 6 دقائق بدون ثواني 78 جزءا من الثانية. تهانين والناموس لعبد الله بن طالب بن محمد المري. مشاهدينا متابعينا الأعزاء، تتواصل التحديات والإثارة على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية، وعلى بركة الله ينطلق الشوط السادس عشر الخاص للقعدان. الحقائق من مسافة 4 كيلومترات. نسير مع هذه الأسماء ومع هذه الشعارات. نبدأ بعد المراكز والبداية. شاهين بشعار جابر بن سالم بن سعيد الجربوعي المري يقدم لنا شاهين مع أول التحديات. ثاني الأسماء قادم مقادر بشعار زايد بن محمد بن خميس بن عويضة المريخي مع ثاني المراكز. ثالثا وصل الختال بشعار مسفر بن محمد بن مسفر الجربوعي مع ثالث المراكز. رابع التحديات وصل القادم والمنطلق شاهين بشعار علي بن عبد الهادي بن ناصر بن هدوان مع رابع المراكز. خامس الأسماء وصل الصايل بشعار محمد بن سالم بن صالح الجربوعي المري يقدم لنا الصايل مع خامس المراكز. هكذا هي النتيجة الأولى للخمس المراكز المتقدمة والخمس الشعارات المندفعة. ونعود مع البداية. شاهين جابر بن سالم بن سعيد الجربوعي المري يقدم لنا شاهين مع البداية. بن مهيرة يحضر مع شاهين مع أول الأسماء وأول المراكز. ثاني المراكز مقادر زايد بن محمد بن خميس بن عويضة المريخي يقدم شاهين. ثالث الأسماء قادم الختال بشعار مسفر بن محمد بن مسفر بن حميد الجربوعي يتقدم مع ثالث المراكز. رابع الأسماء وصل القادم الصايل محمد بن صالح الجربوعي المري يقدم لنا الصايل مع رابع الأسماء. خامس المراكز وصل القادم شاهين علي بن عبد الهادي بن ناصر بن هدوان مع خامس الأسماء وخامس التحديات. هكذا هي النتيجة الثانية مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والخمس الشعارات المنطلقة منتصف المسافة. 2 كيلومترات تنقضي ويتبقى لنا 2 كيلومترات أخيرة وخطيرة. والبداية مع بن مهيرة يقدم لنا شاهين جابر بن سالم بن سعيد الجربوعي المري مع أول الأسماء ومع أول التحديات على رأس حربة هذا الشوط. ثاني الأسماء مقادر بشعار زايد بن محمد بن خميس بن عويضة المريخي يقدم لنا مقادر مع ثاني الأسماء وثاني التحديات. ثالثا وصل الختال بشعار مسفر بن محمد بن مسفر بن محميد الجربوعي يتقدم مع ثالث الأسماء. رابع المراكز القادم بطاش عبد الله بن سالم بن راشد الهاشمي يقدم لنا بطاش مع رابع المراكز. خامس الأسماء وصل القادم والمنطلق مع خامس التحديات. وصل ذعذاع بشعار محمد بن عبد الله بن حسن العرجاني يقدم لنا ذعذاع مع خامس التحديات. ولكن البداية
البداية والانطلاق الأول. غير الختال مسفر بن محمد بن مسفر بن محميد الجربوعي مع الكيلومتر الأخير والكيلو الخطير يستفتح أبواب الختال. ثاني الأسماء وصل شاهين جابر بن سالم بن سعيد الجربوعي المري مع ثاني المراكز. ثالثا مقادر زايد بن محمد بن خميس بن عويض المريخي مع ثالث المراكز. وأبناء السلطنة مع رابع التحديات يقدمون لنا بطاش. وخامس المراكز وصل القادم عديم بشعار سالم بن محمد بن جابر الغفراني المري مع خامس المراكز. ولكن البداية مع بن محميد يقدم لنا الختال مسفر بن محمد بن مسفر بن محميد الجربوعي مع أول المراكز. بن مهيرة مع ثاني الأسماء مع شاهين وأيضا المريخي مع مغادر. ثلاثية جميلة مثلث ذهبي. الله الله شاهين والختال وأيضا مغادر. ولكن الختال على البداية مع أول الأسماء الختال وشاهين من الجانب الآخر. وأيضا مقادر بن مهيرة وبن محميد وبن عويض المريخي. ولكن البداية ولكن وصل القادم والمنطلق عديم سالم بن محمد بن جابر الغفراني المري. الله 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 عديم يغير وينطلق مع البداية مع الفوز والانتصار. عديم سالم بن محمد بن جابر الغفراني المري. تهانينا والناموس لمالك عديم سالم بن محمد بن جابر الغفراني المري على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. ثاني الأسماء وصل الختال مسفر بن محمد بن مسفر بن محميد الجربوعي. وثالث المراكز شاهين جابر بن سالم بن سعيد الجربوعي المري. ورابع المراكز مغادر زايد بن محمد بن خميس بن عويض المريخي. وخامس الأسماء ذعذاع محمد بن عبد الله بن حسن العرجاني. هكذا هي النتيجة مشاهدينا متابعينا الأعزاء. تهانينا والناموس لمالك عديم. والتوقيت الزمني لحتى وصوله إلى خط النهاية 6 دقائق ثانية و93 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لسالم بن محمد بن جابر الغفراني المري على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. ثاني الأسماء وصل الختال ولحظة وصوله إلى خط النهاية والتوقيت الزمني 6 دقائق ثانيتين 83 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لمسفر بن محمد بن مسفر بن محميد الجربوعي. وثالث الأسماء وصل شعار بن مهيرة مع شاهين والتوقيت الزمني 6 دقائق 3 ثواني 64 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لمالك شاهين جابر بن سالم بن سعيد الجربوعي المري. فتهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا متابعينا الكرام، لازلنا مستمرين مع حضراتكم واصفين ما يدور من منافسات وتحديات كبيرة هنا على أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن. ميدان التحدي ضمن انطلاقة مهرجان الأمير الوالد. ينطلق على بركة الله الشوط ال17 من أشواطنا في هذه الفترة الصباحية، ومع شعارات يا أبناء القبائل نتابع انطلاقات سن الحقائق. الشوط ال17 يسير بحفظ الله ورعايته، يحمل لنا انطلاقة الابكار، وهنا 4 كيلومترات هي المسافة إلى خط النهاية. نبدأ مباشرة بالتعرف على ال5 الأسماء المتقدمة، ومع المركز الأول الأسماء المندفعة. هذه نهابة في مقدمة الشوط، منصور بن محمد بن منصور السيف الخيارين من يقدم لنا نهابة في المركز الأول وصدارة هذا الشوط. تلتها على المركز الثاني. من الجانب الآخر نتابع الاسم المتدخل في هذه اللحظات. بدأ التقدم مشاهدينا الأعزاء من ملامة بشعار مبارك بن محمد بن هادي الجربوعي المري اللي غيرت مباشرة إلى مقدمة الشوط. ناخذ المركز الثالث أو تابع التقدم في هذه اللحظات من دمعة لسالم بن عبيد بن مسلم النابت المري اللي قدم دمعة في المركز
المركز الثالث في تحديات هذا الشوط. وفي رابع المراكز وصلت مشاهدينا الاعزاء دواليب بشعار محمد بن فلاح بن مسفر الجربوع القادمه على المركز الرابع. وفي المركز الخامس نتابع التواجد مشاهدينا الاعزاء من الاتحاديه القادمه بشعار محمد بن ناصر بن سالم بن فهيد المكسور اللي خذت المركز الخامس في هذه اللحظات. هذه الخمس المراكز مشاهدينا متابعينا الكرام في اول اذاعه هنا في مسار هذا الشوط مع انتصاف المسافه، ولكن هناك اسماء ايضا مشاركه نتابعها من خلال هذه التغطيه الجميله من قناه الريان مع الكادر السفلي. ما شاء الله اجواء استثنائيه مميزه على ارضيه ميدان الشحانيه هنا في مهرجان الامير الوالد. عوده الى مقدمه الشوط، الى المركز الاول، الى الصداره الاولى لنتابع البدايه. هناك التقدم مشاهدينا الاعزاء من ملامه في مقدمه الشوط، تقود هذه الاسماء مندفعه مع الانتصار. مبارك بن محمد بن هادي الجربوع المري اللي قدم ملامه، يدفع بملامه على قمه هذا الشوط في هذا الاندفاع الجميل. ولكن شعار الخيارين، شعار صيد الرموز القادم بتحدياته الجميله اللي يدفع بنهابه على المركز الثاني منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. ولكن في المركز الثالث بدأ التحرك من دواليب القادمة في هذه اللحظة. محمد بن فلاح بن مسفر بن فلاح الجربوعي يقدم تحدياته في المركز الثالث. وفي المركز الرابع المنطلقة دمعة بشعار سالم بن عبيد بن مسلم النابت المري. وفي المركز الخامس لا زالت الاتحادية القادمة بقوة أيضا، محمد بن ناصر بن سالم بن فهيد المكسور يأتي بتحدياته مع الاتحادية مع المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام، بوابة الكيلومتر الأخير، الأجواء النهائية من عمر هذا الشوط. عودة مع المقدمة مع دواليب اللي غيرت مسار الشوط، انتزعت المركز الاول في هذه اللحظات. بدا العرض النهائي، بدا الاقلاع نحو خط النهايه. يا سلام يا هذا الشكل الجميل وهذا الاداء الاجمل مع دواليب في المركز الاول. في الصداره الاولى محمد بن فلاح بن مسفر بن فلاح الجربوعي يقدم تحدياته مع البدايه مع المقدمه. في المركز الثاني دمعه، وفي ثالث المراكز نهابه، وفي المركز الرابع التواجد ايضا من ملامه. ونتابع الاسم القادم ايضا الاتحاديه. ولكن وين البدايه؟ مقدمه الشوط دواليب والخطر قادم. دمعه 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 مع اللحظات الاخيره. يا سلام على الاداء الجميل، جاوز الدمعه هنا مع اللحظات الحاسمه. يا سلام على الاداء الجميل، دمعه في مقدمه الشوط ونهابه في المركز الثاني. الصراع ما بين الثنتين على ناموس الشوط، على التحديات الاخيره. دمعه دمعه دمعه، الله الله على الاداء الجميل مع اللحظات الاخيره. دمعه تحقق الفوز والانتصار. سلام دمعه، سلام. الله يا بن عبيد على هذه المتابعة الجميلة، مشكور يا مسلم يا بن عبيد مع تحدياتك مع البداية. سالم بن عبيد بن مسلم والنابت المري ودمعة تحظى على ناموس الشوط. تهانينا واسعد الله صباحك. المركز الثاني وصلت نهابة منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. المركز الثالث كان الوصول من مهمة لمحمد بن علي بن حمد آل فهيد المري. المركز الرابع وصلت دواليب محمد بن فلاح بن مسفر الجربوع. المركز الخامس الاتحادية محمد بن ناصر بن سالم بن فهيد المكسور. هذه النتيجة وعودة مع التوقيت الزمني. لحظة وصول دمعة إلى خط النهاية محقق الفوز والانتصار. هذه دمعة مشاهدينا الكرام بعد أن أنجزت مهمة هذا الشوط في 5 دقائق 58 ثانية 7 من الأجزاء من الثواني. تهانينا لسالم بن عبيد بن مسلم النابت المري على فوز دمعة بالمركز الأول، بينما المركز الثاني وصلت نهابة في 5 دقائق 59 ثانية 7 من الأجزاء من الثاني. تهانينا والناموس لمنصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين على فوز نهابة بالمركز الثاني. المركز الثالث كان الوصول مشاهدينا الكرام من مهمة وتوقيتها الزمني 5 دقائق 59 ثانية 43 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن علي بن حمد آل فهيد المري. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان،
شوط ينتهي وآخر تعلن انطلاقته. لا زلنا مستمرين مع هذه التحديات الصباحية المميزة على ميدان الشحانية لسباقات الهجن. ينطلق على بركة الله الشوط 18 من أشواطنا في هذا الصباح مع تحديات جميلة نتابعها من خلال انطلاقات سن الحقائق وأشواط الحقائق هنا في صباح هذا اليوم. نتابعها على أرضية ميدان الشحانية، أشواط مليئة بالإثارة والحماس هنا في مهرجان الأمير الوالد. ينطلق شوطا للقعدان مع سن الحقائق ونتابع هذه الأعداد أيضا المشاركة والمنطلقة في هذا الشوط. نتمنى التوفيق لكل الإخوان المشاركين في هذا الأداء الجميل مع تحديات هذه المسارات الصباحية المميزة. نبدأ مشاهدينا الكرام بالتعرف على المراكز المتقدمة. السليمي في المركز الأول، عبد الله بن راشد بن سيف الجفال النعيمي اللي قدم السليمي في المركز الأول وفي صدارة هذا الشوط، بينما الخليجي في المركز الثاني صالح بن حنظل الطلاب الفيدي يقدم لنا الخليجي اللي خذ المركز الثاني في هذه اللحظة. وفي المركز الثالث مرحب بشعار محمد بن سلطان بن سويدان المالكي القادم من السلطنة أيضا للمشاركة هنا على أرضية ميدان الشحانية. في المركز الرابع نتابع تقدم مشاهدينا الكرام في هذه اللحظات والوصول أيضا من بارود اللي أخذ المركز الرابع بشعار سالم بن حمد بن علي المري اللي قدم لنا بارود مع رابع المراكز. وفي المركز الخامس مشاهدينا الاعزاء في هذه اللحظات نتابع الاسم المتدخل والمنطلق هناك في تحديات هذا الشوط. وصل شاهين بشعار صالح بن علي بن سعيد آل بريص المري اللي قدم لنا شاهين مع المركز الخامس. هذه نتيجتنا للخمسة الأسماء المتقدمة، للخمسة الأسماء المندفعة هنا مع تحديات هذا الشوط. نتابعها من خلال هذا الأداء الجميل، ولكن شوف الأعداد القادمة، شوف الشعارات الواصلة هنا في هذا التحدي الصباح الجميل. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، الله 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 الله. أشواط الحقائق هنا نتابعها على أرضية ميدان الشحانية، والسرعة والإثارة هنا مع تحديات هذه الأشواط الصباحية. عودة مع البداية مع مقدمة الشوط مع السليمي في المركز الأول في الصدارة. المنطلق هنا في تحديات هذا الشوط عبد الله بن راشد بن سيف الجفال النعيمي لا زال يأتي بتحدياته مع سليمي في مقدمة هذا الشوط. ولكن الخليجي القادم بقوة لصالح بن حنظل الطلاب الفيدي يقدم تحدياته مع الخليجي هنا في تحديات هذا الشوط. ولكن شوف هذا الهجوم، شوف هذه الإثارة، تابع هذه الأجواء الرياضية المميزة في عالم الأصايل. وصل شعار صيد الرموز، بدأ يتقدم مع تحدياته، بدأ يقدم لنا اندفاعات الحذر. منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيالين يهجم هنا إلى ناموس هذا الشوط من خلال تقدم الحذر. وفي المركز الرابع وتابع التقدم مشاهدينا الكرام من النايف محمد بن علي بن حمد الفيد المري. ونتابع الاسم القادم، وصل مبلش علي بن عبد الله بن علي المري. وصلت الاسماء بارود قادم لسالم بن حمد بن علي المري. يا سلام. والاسم المتدخل في هذه اللحظة تابع شعار بن جبران القادم بقوة مع تحديات وانطلاقة معزز لجابر بن محمد بن راشد الجربوع المري. يا هو شوط يا إثارة على أرضية الميدان. وشعار بن نايف بدأ يقترب مع تحدياته، والشعار القادم متعب لعلي بن عبد الله بن علي الفيد المري. شوف هذا النزاع على ناموس الشوط، المعركة طاحنة بين هذه الأسماء. يا هو شوط يا هي إثارة يا هو تحدي على أرضية الميدان، والصراع المرير ما بين هذه الأسماء. شعار صيد الرموز يتقدم مع الحذر في المركز الأول والصدارة، الخليجي في المركز الثاني، وفي المركز الثالث معزز. المركز الرابع يتقدم بارود، وفي المركز الخامس يتابع الاندفاع من متعب. لكن وين البداية؟ الحذر بدأ ينطلق، الحذر بدأ يندفع، الحذر بدأ يستعرض هنا مع اللحظات الأخيرة بشعار صيد الرموز. غادر الجميع، أكد حضوره في هذا المهرجان، مهرجان الأمير الوالد، والحذر مع الناموس والانتصار يقلع هنا مع اللحظات الأخيرة. سلام يا الحذر، سلام يا الخيال
الخيارين على هذه النوعيات المميزة. نتابع الحذر مع اللحظات الأخيرة. منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين اللي قدم الحذر مع اللحظات الأخيرة ويحظى على ناموس هذا الشوط ليكون العلامة الفارقة. تهانينا والناموس لمنصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين على فوز الحذر بالمركز الأول. بينما ثاني المراكز من وصل بارود في المركز الثاني لسالم بن حمد بن علي بن هران المري. المركز الثالث من الوصل اللي مبلش لعلي بن عبد الله بن علي المري. المركز الرابع مشاهدينا الكرام كان من نصيب معزز لجابر بن محمد بن راشد الجربوع المري. وفي المركز الخامس متعب لعلي بن عبد الله بن علي الفهيد المري. هذه نتيجتنا مشاهدينا متابعينا الكرام. عودة إلى التوقيت الزمني. هذا هو الحذر مع اللحظات الأخيرة واللقطات البطيئة بمتابعة مخرجنا. نشوف الحذر هنا مشاهدينا الكرام. لحظة وصوله إلى خط النهاية محقق الفوز والانتصار وقاطع مسافة 4 كيلومترات في فترة زمنية مقدارها 5 دقائق 59 ثانية 96 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمنصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين على فوز الحذر بالمركز الأول في تحديات شوطنا 18. بينما المركز الثاني كان الوصول مشاهدي الكرام من بارود وتوقيته الزمني 6 دقائق 4 ثواني 49 جزء من الثاني. تهانينا والناموس لسالم بن حمد بن علي المري على فوز بارود بالمركز الثاني. أما ثالث المركز الثالث كان الوصول مشاهدينا الكرام من مبلش وتوقيته الزمني هو 6 دقائق 4 ثواني 75 جزء من الثاني. تهانينا لعلي بن عبد الله بن علي المري على فوز مبلش بالمركز الثالث. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا متابعينا الكرام، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير ومحبة وسلام. نجدد لكم اللقاء والتحية من هنا من أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان الأمير الوالد يحفظه الله تعالى من كل سوء ومكروه في ثاني أيامه وانطلاقات سن الحقائق وال4 كيلومترات وشوطنا 19 يسير بحفظ من الله تعالى ورعاية حاملة لنا في طياتها الأبكار. وهذه الشعارات أيضا الحاضرة والمنطلقة في مسار وتحديات هذا الشوط مباشرة مع البداية مع المركز الأول. أول الأسماء الحاضرة والمنطلقة هناك مع البداية نشايب ناصر بن مبارك بن محمد آل شايك من يقدم لنا أيضا انطلاقة شعاره المميز مع بداية هذا المسار. بينما نتابع المركز الثاني وصول وتقدم من صدى فهد بن راشد بن فهد بن سالم بن مشعاب مع المركز الثاني اللي غيرت في هذه اللحظات وانتقلت مباشرة نحو صدارة هذا الشوط. بينما المركز الثالث أرى القدوم والوصول مع المركز الثالث هنا اللي تصل شفا سالم بن عامر بن راشد المدهوشي شعار المدهش من يقدم لنا انطلاقة هنا صدى في هذا المسار المميز والجميل. وهنا أيضا شفا من تتقدم بشعار المدهوشي. ناخذ المركز الثالث وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل اللي وصلت لابة لسالم بن فرج بن مسعود المري من يقدم لنا لابة في هذا المسار. نتابع أيضا الوصول والتدخل في هذه اللحظات من قبل اللي وصلت في هذا الانطلاق المميز والجميل اللي مغطي عليه لابة في هذا المسار المميز. نتابع وصول من غنايم راكان بن حزام بن محمد بن راشد المري من يقدم لنا هذا الانطلاق المميز والجميل. المركز الخامس وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل اللي واصل في هذا المسار أيضا وصول من مشكورة فيصل بن سالم بن عبد الله آل فهيد المري. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق المميز والجميل مشاهدينا متابعينا الكرام. ولكن العودة مع البداية نعود مع صدارة هذا الشوط مع التي تقود الأسماء هناك مع البداية والمركز الأول لابة سالم بن فرج بن مسعود المري من يقدم لنا لابة بتحدياتها المميزة والجميلة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. بينما المركز الثاني وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل اللي واصله هنا غنايم راكان بن حزام بن محمد بن راشد المري مع المركز الثاني. والمركز الثالث وصول وتقدم من صدى فهد بن راشد بن فهد بن سالم بن مشعاب مع المركز الثالث. والمركز الرابع المدهش من يتقدم بشعاره المميز والجميل ويقدم لنا شفاء سالم بن عامر بن راشد المدهوشي مع المركز الرابع. المركز الخامس وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل اللي واصل مشكوره فيصل بن سالم بن عبد الله آل فهيد المري من يقدم
يقدم لنا شعار أيضا مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل، ولكن هناك أسماء وشعارات حاضرة في مسار وتحديات هذا الشوط لم يحن موعد دخولها إلى دائرة النداء والإذاعة، ولكن البداية والمركز الأول هناك مع غنايم من تبحث عن الغنايم في مسار وتحديات هذا الشوط. راكان بن حزام بن محمد بن راشد المري من يقدم لنا تحدياته المميزة، ولكن شوف اللي وصلت في هذه اللحظات. وصل شعار الطريبيل يقدم لنا غياضة هادي بن محمد بن ناصر البريت المري من وصل بدأ يسير أيضا نحو المركز الثاني في هذا المسار. المركز الثالث لابه سالم بن فرج بن مسعود المري، ولكن شوف أيضا وصلت في هذه اللحظات وصلت هنا الفائزة راشد بن علي بن حمد بن حتروش المري وصل ويقدم لنا شعاره، وأيضا نشايب هناك من الجانب الآخر ناصر بن مبارك بن محمد آل شايك الهاجري والمركز الخامس. وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل اللي واصل في هذا المسار. وصل شعار الهديف أيضا من الجانب الآخر، ولكن البداية والمركز الأول مع شعار الطريبيل يقدم لنا غياضة هادي بن محمد بن ناصر آل بريد المري، شعار خبير المضمرين من يتقدم هنا مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. غياضة ولكن المركز الثاني غنايم مع المركز الثاني من تتقدم مع ثاني التحديات راكان بن حزام بن محمد بن راشد المري، وأيضا وصول من شعار بن حتروش يقدم لنا هذا الأداء المميز مع الفائزة راشد بن علي بن حمد بن حتروش المري. والمركز الرابع شعار الهديفي هناك من الجانب الآخر مع إسناد حمد بن غانم بن سلطان الهديفي، ولكن البداية والمركز الأول مع الطريبيل مع غياضة والأمتار الأخيرة الأمتار المجنونة، ولكن بن حزام من الجانب الآخر راكان بن حزام يقدم لنا أيضا انطلاقة شعارها المميز والجميل في هذا المسار. غياضة ولا من الجانب الآخر غنايم وغياضة والأمتار الأخيرة غنايم سلام غنايم سلام لراكان بن حزام بن محمد بن راشد المري على هذا الفوز وهذا الانتصار. المركز الثاني وصلت مع المركز الثاني غياضة هادي بن محمد بن ناصر البريد. المركز الثالث وصلت مع المركز الثالث الفائزة راشد بن علي بن حمد بن حتروش المري. والمركز الرابع وصلت نشايب ناصر بن مبارك بن محمد آل شايق الهاجري. والمركز الخامس. إذا مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل، المركز الخامس وصلت هذبة شعار مبارك بن عبد الهادي بن محمد بن مبارك بن نايفة. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا هذا الشوط، ولكن حضرت غنايم وكسبت الغنايم في هذا الانطلاق المميز والجميل. 6 دقائق ثانيتين 86 جزء من الثانية، وتوقيت غنايم تهاني والناموس لراكان بن حزام بن محمد بن راشد المري على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما المركز الثاني وصلت غياضة توقيتها الزمن 6 دقائق 3 ثواني 18 جزء من الثانية، تهاني والناموس لهادي بن محمد بن ناصر البريد المري. بينما المركز الثالث وصلت مع المركز الثالث الفائزة توقيتها الزمني 6 دقائق 3 ثواني 73 جزء من الثاني، تهاني والناموس لراشد بن علي بن حمد بن حتروش المري.
تواصل مستمر مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل من هنا من أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة في هذه الفترة الصباحية المميزة في ثاني أيام هذا المهرجان السنوي الكبير، وانطلاقة شوطنا العشرون في هذه أيضا الفترة الصباحية المميزة التي أيضا دارت على مدى 22 شوط في هذا الصباح. شوطنا العشرون ينطلق بحفظ من الله تعالى ورعايته، حامل لنا في طياته القعدان الحقائق. نسير مشاهدينا الكرام مع البداية مع المركز الأول، أول الأسماء المنطلقة مع بداية هذا الشوط. من تأتينا هناك مع البداية الطيارة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. من تتقدم في هذا المسار بشعار أيضا حسين بن راشد بن حسين بن سعيد الجربوعي مع البداية مع المركز الأول، بينما المركز الثاني نتابع المركز الثاني نتابع الوصول والتقدم في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام من شعار بن نايفة، من يتقدم في هذا المسار المميز والجميل مع انطلاقة الصايلة محمد بن نايف بن محمد بن نايفة الهاجري. بينما المركز الثالث وصول وتقدم في هذه اللحظات من المستشارة سعيد بن عبد الهادي بن سعيد بن محمد آل فهيدة المري مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول وتقدم من مغيضة سالم بن حمد بن صالح بشريدة العذبة. والمركز الخامس وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل نوش لجابر بن ناصر بن محمد بن ناصر، من يصل مع المركز الخامس في هذا الانطلاق المميز والجميل. هكذا هي الأسماء المتقدمة الأولى مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل، ولكن العودة مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. هناك الصدارة مع الصايلة مع المركز الأول. من تقود الأسماء هناك مع البداية مع صدارة هذا الشوط بشعار محمد بن نايف بن محمد بن نايفة الهاجري مع صدارة هذا الانطلاق المميز والجميل والرائع. بينما المركز الثاني نتابع المركز الثاني من الجانب الآخر من تتقدم الطيار حسين بن راشد بن حسين بن سعيد الجربوعي. بينما المركز الثالث وصول من المستشارة وشعار زميلنا الإعلامي مسعود بن سعيد الحريري يتقدم في هذا المسار بانطلاقة المستشارة سعيد بن عبد الهادي بن سعيد بن محمد آل فهيدة المري مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل المركز الرابع في هذه اللحظات وصول وتقدم أيضا من مغيضة سالم بن حمد بن صالح أبو شريدة العذبة. يصل أيضا شعار أبو شريدة يقدم لنا هذا المسار المميز والجميل مع المركز الرابع. المركز الخامس وصول وتقدم من نوش جابر بن ناصر بن محمد بن ناصر، من يصل في هذه اللحظات مقدما لنا أيضا هذا الانطلاق المميز والجميل والرائع. ولكن البداية وصدارة هذا الشوط، الصدارة مع الصايلة مع المركز الأول. من تقود الأسماء هناك مع البداية بشعار بن نايفة مع صدارة هذا الشوط. يا سلام يا الصايلة. ولكن شوف أيضا الضغوطات من قبل المستشارة سعيد بن عبد الهادي بن سعيد بن محمد آل فهيدة، من تتقدم أيضا في هذا الانطلاق المميز والجميل وتتسلل نحو المركز الأول في هذا المسار المميز والجميل. يا سلام. نتابع المركز الثالث وصول من الطيار حسين بن راشد بن حسين بن سعيد الجربوعي مع المركز الثالث. المركز الرابع شعار أبو شريدة يتقدم مع مغيضة مع المركز الرابع. سالم بن حمد بن صالح أبو شريدة العذبة مع المركز الرابع. المركز الخامس وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل اللي واصل مع المركز الخامس. هنا الواصل أيضا مشاهدينا الكرام نوش جابر بن ناصر بن محمد بن ناصر، من يصل بتحدياته المميزة والجميلة مع المركز الخامس. ولكن المستشارة غيرت وانتقلت انتقال مباشرة نحو صدارة هذا الشوط. ركز يا أبو سعيد هناك مع الصدارة مع المركز الأول. يا سلام. المستشارة من تقود الأسماء بشعارها المميز والجميل مع البداية. بينما الصايلة مع المركز الثاني بشعار بن نايفة. يتقدم بن نايفة من خلال تواجد الصايلة محمد بن نايف بن محمد بن نايفة الهاجري مع المركز الثاني، وغيرت نحو المركز الأول. المركز الثالث وصول من الطيار حسين بن راشد بن حسين بن سعيد الجربوعي. والمركز الرابع وصول من شعار أبو شريدة يتقدم في هذا المسار المميز والجميل من خلال تواجد مغيضة سالم بن حمد بن صالح أبو شريدة العذبة. وأيضا تسلل من الجانب الآخر اللي تسللت في هذه اللحظات من الجانب الآخر نوش جابر بن ناصر بن محمد بن ناصر. وصول في هذه اللحظات. الله يا سلام. ولكن الطيارة مع المركز الأول من تتقدم في هذا المسار المميز والجميل حسين بن راشد بن حسين بن سعيد الجربوعي المري، من يقدم لنا شعاره وتحدياته المميزة والجميلة مع صدارة هذا الشوط
بينما المركز الثاني بن نايفة يحاول مع الصايلة مع ثاني التحديات. تتقدم الصايلة مع المركز الثاني في هذا المسار محمد بن نايف الهاجري، والمركز الثالث وصوله تقدم في هذه اللحظات ايضا القادمه في هذا الانطلاق المميز. وصلت نوش مع المركز الثالث مشاهدينا الكرام، ايضا من تتقدم في هذا الانطلاق جابر بن ناصر محمد بن ناصر في هذه اللحظات، والمركز الرابع اللي واصله مع رابع التحديات. شوف اللي قادمه ايضا مشاهدينا الكرام، اسم جديد وصلت في هذا المسار، ووصلت هوايل سالم بن علي بن طالب بن دهمان الجربوعي وصل بتحدياته المميزه، ولكن البدايه بن نايفه مع الصايله مع المركز الاول. الله يا سلام، ولكن المركز الثاني هناك الطيار حسين بن راشد بن حسين بن سعيد الجربوعي، ولكن شوف اللي قادمه هوايل سالم بن علي بن طالب بن دهمان الجربوعي تشكل الخطر في هذا الانطلاق المميز. ولكن بن نايفه مع الصايله سلام بن نايفه، سلام على هذا الاداء المميز والجميل. تهانينا والناموس لبن نايفه على هذا الفوز وهذا الانتصار. المركز الثاني وصلت هوايل سالم بن علي بن طالب الدهمان الجربوعي. المركز الثالث الطيار حسين بن راشد بن حسين بن سعيد الجربوعي. المركز الرابع نوش جابر بن ناصر محمد بن ناصر. المركز الخامس المستشار سعيد بن عبد الهادي بن سعيد بن محمد آل فهيدة المري. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل تابعنا هذا الشوط، ولكن حضرت الصايله بحضور الكبار واهدت بن نايفه هذا الفوز وهذا الانتصار. تهانينا والناموس على هذا الفوز، 6 دقائق 3 ثواني 25 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس لمحمد بن نايفه الهاجري على هذا الفوز والانتصار. بينما المركز الثاني حضرت مشاهدينا الكرام الطياره توقيتها الزمني 6 دقائق 3 ثواني 51 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس لحسين بن راشد بن حسين بن سعيد الجربوعي المري. المركز الثالث وصلت مع المركز الثالث هوايل توقيتها الزمني 6 دقائق 3 ثواني 55 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس لسالم بن علي بن طالب بن دهمان الجربوعي المري. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل أينما كنتم، نجدد لكم الترحيب والتحية مع هذه الانطلاقات المتواصلة والمميزة، شوط يليه الآخر من انطلاقات الخير والبركة ضمن فعاليات وانطلاقات هذا المهرجان، مهرجان سمو الأمير الوالد حفظه الله ورعاه من كل سوء ومكروه. انطلاقة شوطنا 21 الخاص بالحقائق الابكار. المسافة هي 4 كيلومترات. نسير وإياكم ونتابع مجريات وأمور هذا الشوط. نسير للصدارة للمركز الأول لكي يتابع شق راع المركز الأول منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. نتابع المركز الثاني من تسللت بدورها وانتقلت للصدارة تصل قناعة، وانطلاقة عبد الله بن محسن بن علي بن طيثاب بن نديلة من غير الأمور انتقل للصدارة للبداية الأولى. المركز الثاني أتابع في هذه اللحظات الأسماء القادمة والشعارات المميزة في هذه اللحظات. المركز الثاني يتابع في هذه اللحظات اللي على المركز الثاني من خلال هذا التقدم المميز انذار محمد بن مبارك بن راشد بن حباب مع انطلاقة المركز الثاني. المركز الثالث يصل بن هدوان مع انطلاقة المركز الثالث. يقدم لنا شعار على المستوى الرابع في هذه اللحظات، يقدم لنا ضبا ناصر بن عبد الهادي بن ناصر بن هدوان الغفراني. والمركز الخامس أتابع اللي على المركز الخامس عسيله مبارك بن
حمد بن ترحيب بن نايفة الهاجري مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة يا من تستمع يا من تتابع، لكن بنعود للصدارة للبداية في هذه اللحظات لكي يتابع الصدارة والقيادة والبداية الأولى مع انطلاقة في هذه اللحظات اللي على الصدارة حاملة رقم 29 التي لم تصل لنا أي معلومة عنها. وتابع المركز الثاني في هذه اللحظات. المركز الثاني قناعة عبد الله بن محسن بن علي بن طيثاب بن ديلة مع المركز الثاني. المركز الثالث وتابع الأسماء القادمة والشعارات المميزة في هذه اللحظات. تصل انذار محمد بن مبارك بن راشد بن حباب مع انطلاقة المركز الثالث. المركز الرابع وتابع الأسماء القادمة. تصل الظبي سالم بن راشد بن ناصر الزبداني مع انطلاقة الظبي على المركز الرابع. المركز الخامس وتابع تكرار وانطلاقة خجيم بن علي بن حمد بن جابر العذبة مع المركز الخامس. لكن بنعود يا اخواني، بنعود للصدارة للبداية لكي يتابع قناعة على الصدارة. قناعة من تملك القناعة الكافية في هذه اللحظات على المقدمة وانطلاقة بن طيثاب. من يقدم لنا قناعة عبد الله بن محسن بن علي بن طيثاب بن ديلة. ولكن تابع يا بن ديلة، تابع الأسماء القادمة. تصل عسيلة وانطلاقة بن ترحيب مبارك بن حمد بن ترحيب بن نايفة الهاجري يقدم لنا شعاره مع المركز الثاني والمركز الثالث. وتابع الأسماء القادمة. يصل الخيارين يقدم لنا شقرة منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين والمركز الثالث. وتابع اللي وصلت تصل تكرار مع المركز الثالث خجيم بن علي بن حمد بن جابر العذبة والمركز الرابع. وتابع انذار محمد بن مبارك بن راشد بن حباب مع المركز الرابع. المركز الخامس يصل العطية يقدم لنا صحوة علي بن عبد الله بن علي بن عبد الله العطية. ولكن الكيلومتر الأخير ما تبقى على الفوز على الانتصار عن النقطة الغالية في هذا المهرجان الأقلى. ولكن تابع الانفردا على الصدارة على البداية شقرة وعسيلة في هذه اللحظات. ولكن شقرة بشعار الخيارين يقدم لنا شقرة منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين المركز الثاني. تابع عسيلة مع المركز الثاني وانطلاقة شعار في هذه اللحظات. قناعة مع المركز الثاني. عبد الله بن محسن بن علي بن طيثاب بن ديلة يقدم لنا قناعة مع المركز الثاني. المركز الثالث وتابع تكرار. ولكن شقرة على الصدارة. شقرة مع البداية مع انطلاقة الخيارين. من يقدم لنا شقرة ويقدم لنا هذا الأداء المميز منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين مع 200 متر الأخيرة. سلام يا الخيارين، سلام تحية واحترام. وين ما يسكن هذا البطل على هذا العرض المميز اللي تقدمه شقرة مع الانتصار مع التميز مع الإبداع. النقطة الثالثة لهذا الشعار. سلام يا الخيارين على أداء شقرة الأكثر من رائع. تاني لو الناموس منصور بن محمد بن منصور آسيف الخيارين. المركز الثاني وصلت في مع محمد بن حسين بن علي الجربوعي. المركز الثالث ضبا لناصر بن عبد الهادي بن ناصر بن هدوان الغفراني. والمركز الرابع قناعة عبد الله بن محسن بن علي بن طيثاب بن ديلة. والمركز الخامس انذار مع محمد بن مبارك بن راشد بن حباب الهاجري. إذا مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، تاني والناموس لمالك شقرة على أداء شقرة بتوقيت زمني وغدرة 5 دقائق 59 85 جزء من الثاني. تهانينا والناموس لمنصور بن محمد بن منصور آسيف الخيارين. المركز الثاني من وصلت مع المركز الثاني في لمحمد بن حسين بن علي الجربوعي المري بتوقيت زمني وغدرة 6 دقائق ثانيتين 94 جزء من الثاني. تهانينا والناموس. المركز الثالث
من وصلت وكانت مع المركز الثالث في هذه اللحظات. وصلت ضبا بشعار ناصر بن عبد الهادي بن ناصر بن هدوان الغفراني. توقيت زمني وغدره 6 دقائق 5 ثواني 21 جزء من الثانية تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، لا زالت الأشواط مستمرة والفعاليات مستمرة بهذا الانطلاقات المميزة، شوط يلي الآخر من انطلاقات الخير والبركة ضمن فعاليات وانطلاقات هذا المهرجان الغالي، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه من كل سوء ومكروه. انطلاقة شوط الختام في هذه اللحظات، وانطلاقة شوطنا 22 الخاص بالحقائق الابكار. المسافة هي 4 كيلومترات. نسير وإياكم ونتابع مجريات وأمور هذا الشوط. نسير للصدارة للبداية، أرى أسيل على المركز الأول راشد بن محمد بن سعيد الجربوعي يقدم لنا أسيل. للمركز الثاني أتابع سيوف مع المركز الثاني، وانطلاقة سالم بن حمد بن علي بن هران المري يقدم لنا سيوف مع المركز الثاني. انتقل مباشرة للمركز الثالث لكي يتابع في هذه اللحظات غصب مع المركز الثالث. سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت النابت يقدم لنا غصب مع المركز الثالث. المركز الرابع تصل اجتياح مع المركز الرابع، وانطلاقة شعار عبد الهادي بن ناصر بن هادي بن هدوان الغفراني يقدم لنا اجتياح مع المركز الرابع. انتقل للمركز الخامس لكي يشاهد شعار بن حفيظ من يقدم لنا سيوف عبد العزيز بن ناصر بن حفيظ آل حفيظ المري مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة يا من تستمع، يا من تتابع عبر قناة الريان. لكن بنعود ونشاهد بالأعيان اللي على الصدارة على البداية أسيل بشعار أبو محمد راشد بن محمد بن سعيد الجربوعي المري يقدم لنا أسيل في هذه اللحظات. المركز الثاني يتابع سيوف مع المركز الثاني، وانطلاقة أبو حمد سالم بن حمد بن علي بن هران المري مع المركز الثاني تسلل بدوره وانتقل للصدارة. المركز الثالث يتابع في هذه اللحظات تصل غصب بشعار الديبل وشعار العديد من الأسماء المميزة يقدم لنا غصب سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت النابت مع المركز الثالث. المركز الرابع أتابع اللي وصلت فوارس حمد بن مبارك بن راشد بن حباب الهاجري يقدم لنا فوارس مع المركز الرابع. المركز الخامس اجتياح وانطلاقة عبد الهادي بن ناصر بن هادي بن هدوان الغفراني مع المركز الخامس. النداء الثاني للمراكز الخمس المميزة، لكن بنعود للصدارة للبداية لكي أتابع في هذه اللحظات سيوف في مرتبة السيوف على الصدارة على المركز الأول، وانطلاقة سالم بن حمد بن علي بن هران المري يقدم لنا سيوف على الصدارة على المركز الأول. لكن تابع يلي تبي تتابع المركز الثاني. أتابع أسيل على المركز الثاني، راشد بن محمد بن سعيد الجربوعي مع المركز الثاني يقدم لنا أسيل. والمركز الثالث أتابع بن بخيت يقدم لنا قصب مع المركز الثالث سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت. والمركز الرابع تصل فوارس وانطلاقة حمد بن مبارك بن راشد بن حباب مع المركز الرابع. المركز الخامس أتابع الشعارات القادمة في هذه اللحظات والأسماء المميزة، ابتعاث جابر بن ناصر بن محمد بن ثاقبة بن ناصر. لكن خلونا مع الصدارة مع البداية وانطلاقة الصدارة والقيادة الأولى بن هران والجربوعي. أتابع سيوف على الصدارة، سيوف على المركز الأول في هذه اللحظات. يا ذكر الله على هذا الأداء المميز، يا ذكر الله على هذا الأداء الأكثر من رائع. وانطلاقة سيوف سالم بن حمد بن علي بن هران
المري يقدم لنا سيوف على الصدارة. من وادعت سلام بن هراس، سلام تحية واحترام من 300 متر الأخيرة ما تبقى على الفوز على الانتصار. لكن تابع المركز الثاني الظبي جابر بن علي بن جابر بن حمد بن مسعود مع المركز الثاني، ولكن بن هران قفل على مجريات الأمور، ختامها مسك مع سيوف. سلام بن هران، سلام تحية واحترام لمالك سيوف سالم بن حمد بن علي بن هران مري. المركز الثاني الظبي جابر بن علي بن جابر بن حمد بن مسعود. المركز الثالث وصلت أسيل راشد بن محمد بن سعيد الجربوعي. والمركز الرابع وصلت غصب بشعار سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد البخيت. المركز الخامس الكدرية لعلي بن عبد الله بن حمد بن لدهم. إذا مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، كان ختامها مسك مع بن هران من قدم لنا سيوف بالأداء المميز والأكثر من رائع. توقيت زمني وغدره 5 دقائق 55 و74 جزء من الثاني. تهانينا والناموس لسالم بن حمد بن علي بن هران المري. المركز الثاني وصلت الظبي جابر بن علي بن جابر بن حمد بن مسعود. توقيت زمني وغدره 5 دقائق 56 34 جزء من الثاني. تهانينا والناموس يا بن مسعود على هذا الأداء المميز. المركز الثالث من وصلت مع المركز الثالث أسيل بشعار راشد بن محمد بن سعيد الجربوعي المري بتوقيت زمني وغدره 6 دقائق بدون ثواني و48 جزء من الثاني. تهانينا والناموس للجميع. سعيد المالكي إليك كلمة. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، متابعين الأفاضل، شكرا لجميع الزملاء على الوصف والتعليق في هذه الأشواط الصباحية المميزة من خلال هذه الصفحة التي تظهر على شاشة قناة الريان الفضائية. نذكر بصاحبة الشوط الأول الرئيسي في صباح هذا اليوم حضرت ملبية مع الشوط الأول الرئيسي، وحضر شعار محمد بن علي بن قريع المري ليكون خاطفا للشوط الأول الرئيسي في صباح هذا اليوم. تهانينا والناموس الإمبراطور محمد بن علي بن قريع المري على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما حضر مع الشوط الأول الرئيسي للقعدان الحقائق دالوب بشعار ناصر بن سالم آل حفيظ المري ليخطف الشوط الأول الرئيسي للقعدان الحقائق. تهانينا والناموس. بينما نذكر بصاحبة التوقيت الأفضل والأميز في صباح هذا اليوم حضرت النهضة بشعار أحمد بن محمد اليحافي لتكون هي نجمة هذا الصباح بالتوقيت الأفضل والأميز. من أهدت السلامات أيضا إلى أهالي سلطنة عمان الشقيقة على هذا الفوز وهذا الانتصار. تهاني والناموس يا أبو محمد على هذا الفوز. توقيتها الزمني 5 دقائق 55 56 جزء من الثانية لتكون هي صاحبة التوقيت الأفضل والأميز في صباح هذا اليوم. تهانينا والناموس لجميع الفائزين، وحظنا أوفر لمن لم يحالفهم الحظ في صباح هذا اليوم. إذا مشاهدينا الكرام، وصلنا الختام على أمل اللقاء بكم في الفترة المسائية وانطلاقات سن الحقائق أيضا والرموز الفضية. إلى ذلك الحين نترككم بحفظ من الله تعالى ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.